أهلا وسهلا بالجميع. بحب أرحب فيكم. معاكم محمد قرعين، CEO of Kilograms Experience Design، الهوست للإيفنت اليوم. بأول الملتقى، أول شيء بحب أرحب فيكم بالملتقى الافتراضي الأول، Rebooting the Economy 2020، وإن شاء الله هذا ما راح يكون آخر ملتقى لنا، كونه في تغيرات عالمية ومحلية كثير عم بتصير، فلازم يضل في عنا فولو اب على الوضع الاقتصادي والوضع الاجتماعي أكيد. اليوم ما عم نطلع إنه نقدم solutions، ما عم نطلع إنه نقدم مقترحات. كل اللي عم نعمله اللي هي دراسة للوضع الحالي، لانه في التغيرات عم بتكون يوميه، الانسرتينتي عالي عند الناس، وبنحب نشارك خبرات اكيد المتحدثين خبراء بمجالاتهم كامله. وبنحب كمان بالسيشنز اللي جاي، اللي هي السيشن تبعت بكره وبعد بكره، راح يكون في معنا خبراء واصحاب شركات صغيره ومتوسطه الحجم وشركات كبرى، حتى نقدر نتبادل الخبرات في الوضع اللي احنا فيه. بدي بس قبل ما اكمل عن عن الفورم، بس بدنا للحضور اللي معنا، عشان تكون الاكسبيرينس تبعتنا بهذا الملتقى سلسه. في يعني بعض الامور اذا بناخذها بعين الاعتبار. اول شيء اذا تستعملوا السبيكر فيو مش الجاليري فيو، لتخفيض حده الباندوث، يعني حتى يقدر تتحمل الباندوث والأجهزة عندكم. إذا حدا في عنده أي سؤال ممكن يبعته للسبيكر، عفوا، في عندنا يوزر اسمه questions. الأسئلة هاي اللي هي بتتعلق بالمحاضرة اللي بدكم تبعتوها للمتحدثين. إذا أي حدا عنده سؤال تكنيكال، في عندنا تكنيكال سبورت تيم، راح تشوفوا يوزرز اسمهم تكنيكال سبورت 1 2 and 3، بتقدروا تبعتوا لهم بالشات دايركت. الاسئله كلها بنستقبلها بالشات، ما راح يكون في مشاركه مباشره من الحضور للمتحدثين. راح ناخذ اول 45 دقيقه نحكي مع متحدثينا، ناخذ من خبراتهم، نطرح عليهم اسئله. بعدين راح نبلش ناخذ الاسئله من الحضور. راح نعتذر من حضورنا انه ما راح نشغل لهم الصوت والصوره، يشاركونا صوتهم يعني بالصوت والصوره، حتى ما يكون في مشاكل عندنا بالباندويث. اذا بتتابعوا على الشات، chat to everyone on your right hand side، راح تلاقوا مسجات بتنبعت للحضور بكيف ممكن تتواصلوا معنا عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي واكثر من هيك. اسمحوا لي ارحب بضيوفنا. اليوم راح يكون معنا نخبه من المتحدثين. اولا نرحب بالدكتور محمود سرحان، مستشار القطاع الصحي في الصندوق السعودي الأردني للاستثمار، ومستشار في زراعة الخلايا الجذعية والأورام. معنا كمان السيد جواد عباسي، كاتب ومحلل معروف. معنا السيد وجدي مخامرة، خبير في الأسواق الرأسمالية والاستثمار طبعا، والسيد طارق العمد، المدير التنفيذي لشركة أردنية أوروبية لمشاريع الطاقة المتجددة. أهلا وسهلا فيكم متحدثين. صباح الخير. اليوم راح نتطرق للعديد من المواضيع المتعلقة بعمليات وطرق إعادة التشغيل واستمرارية الأعمال، البزنس كونتينيوتي اند ريزيلينس، ولأنه في كثير قلق عند الناس، في تخوف مما بعد الكورونا، وشو قدرة الدول على تأمين العلاج وحماية الأفراد والنهوض بالاقتصاد من جديد. بالرغم من أنه الأوبئة والحروب دائما كانت دافع للعديد من الدول للتطوير. يعني بس بدي أعطي أمثلة بسيطة. البلاك ديث في القرن الرابع عشر هو اللي أخرج أوروبا، أو هو كان بداية خروج أوروبا من العصور المظلمة أو العصور الوسطى، الميديفال ايجز. خلينا نحكي الحرب ال100 عام بين فرنسا وإنجلترا كانت دافع لتطوير القطاع الزراعي. الدوت كوم كراش شفنا بعديها فورة الانتربرينورز وفورة الستارت ابس في العالم. السارس 1 اللي هو هلا الكورونا
عبارة عن فيروس مستجد له. شفنا بعديه البوم تبعت علي بابا، شفنا بعديه البوم تبعت الدفع الإلكتروني والتجارة الإلكترونية. مؤخراً في الكراش في عام 2008 صار عندنا ظهور العديد من الشركات زي اير بي ام بي واوبر، وصار طلع عندنا نماذج اقتصادية أخرى مثل الجيج ايكونومي، ما يعرف بالجيج ايكونومي. بالرغم من الإجراءات اللي عم بتتاخذ هلا من حجر واغلاق تام ومنع التجوال في العديد من الدول، ومنها الأردن فرضاً، واللي كان الإجراءات فيها صارمة إلى حد ما، إلا إنه شو بلشنا نشوف في تغيرات على عاداتنا، سواء بالبزنس موديلز أو بعاداتنا اليومية. صرنا نتسوق عبر البرامج الإلكترونية، صار في عنا تعلم عن بعد، صار في عنا قنوات تعليمية على التلفزيون، حتى الحكومة فجأة صار في عنا اي جوفرمنت، وصار في عنا كثير أشياء إلكترونية. الاقتصاد في الوضع الحالي كثير عم بوصفوه بالايكونومي اون ديماند، أو الاقتصاد عند الطلب. واليوم بوجود الحضور راح نبحث فيما بعد كورونا وإمكانية إعادة تشغيل الاقتصاد سواء عن بعد أو عند الطلب، وبإمكانية إعادة إنعاش الاقتصاد. سؤالنا الأول راح يكون للدكتور محمود سرحان. أهلا وسهلا فيك دكتور. أهلا بك. شو قراءتك للوضع الحالي؟ شو ممكن تعطينا نبذة عن الوضع العالمي؟ شو الجهود المبذولة لمواجهة الفيروس عالمياً؟ وشو إمكانية وجود حلول قريبة ونهائية لمواجهة الفيروس؟ شكرا وأسعد الله صباحكم جميعا. اسمح لي بس أبتدي بس تبيان الخلط الذي يحدث بين الكلمة كورونا وكوفيد 19. يعني كورونا هو الفيروس اللي هو الفيروس التاجي، وكثير من الناس بيستخدموا كلمة كوفيد 19. كوفيد 19 هو المرض الذي يحدث نتيجة الالتهاب بكورونا، فكورونا هو الفيروس، وكوفيد 19 هو المرض الذي يأتي بسبب الفيروس، وبالتالي يمكن يؤدي إلى أعراض خفيفة أو يؤدي إلى الوفاة. هذا هو اسم المرض. الآن كما تعلمون بأنه حد صباح اليوم أنه عدد الحالات الموجودة عالميا 2.5 مليون حالة، و30% لحد الآن 30% من هذه الحالات في الولايات المتحدة الأمريكية، و40% في أوروبا. يعني بين أوروبا وبين أمريكا 70% من الحالات العالمية مركزة بين أوروبا وأمريكا، وهدول أصلا يكونوا فقط 15% من البوبوليشن العالمي، من عدد سكان العالم. هم 1.1 بليون من أصل 7.5 بليون مواطن بالعالم. فبالتالي 15% من سكان العالم أصابهم هذا المرض بحدود 70%. يعني التركيز واضح جدا. I think معلوم للجميع بأنه صاب الاقتصاديات الكبيرة والاقتصاديات القوية. الآن كما نعرف أيضا مهم جدا للمستمعين والمتحدثين بأنه إلى حد كبير تم السيطرة على هذا الوباء أو الجائحة بأسباب عادية، لأسباب التباعد والإغلاقات. كما لاحظتم يعني لحد الآن في عنا ما استخدم رسميا بكل العالم هو التباعد والإغلاقات على مستوى كبير، إما إغلاقات سلطوية زي مثلا من السلطة اللي هي بالصين مثلا، ويمكن الأردن بنحطها بهذا القالب أيضا، الإغلاقات السلطوية، وأيضا التباعد واستعمال المعقمات والفيزيكال بدون علاج خاص للكورونا أو بدون لقاح خاص للكورونا. تم السيطرة إلى حد كبير في عدة دول وحنذكر بعضها حاليا. وبالتالي خلال الأسبوعين اللي مضوا بلشنا نتفائل صراحة بأنه ممكن الكنترول this disease حتى بدون علاج خاص سبيسيفيك للكورونا زي الريمديسيفير أو وجود لقاح.
كما تعلمون بأنه أول حالة بتصير مضبوط شخصت ب 11/2019، إلا أنه الإعلان كان بأواخر شهر 12. يعني أول حالة تقريبا نشرت كانت بآخر 2019، و 90 يوم بعد هذه الحالة، 90 يوم بعد 30/12 تقريبا، ابتدت يوهان تفتح تدريجيا، صار افتتاحات تدريجيا بيوهان، والآن تقريبا رجع 30 إلى 40 إلى 50% من النشاط الاقتصادي بيوهان. الأردن كمثال آخر، يعني أول حالة كانت معروفة للجميع، يمكن عارفين اسم الشخص كمان، 2/3/2020، يعني 50 يوم قبل 50 يوم من الآن أول حالة نشرت بالأردن. طبعا أجين بالتباعد الاجتماعي، بالإغلاقات اللي صارت، إغلاقات ناجحة بشكل كبير جدا بالأردن كما تعلمون. الآن خلال الأسبوع اللي فات بدأت الحكومة تعطي تخفض الإغلاقات الموجودة والسماح للناس بالرجوع تدريجيا. يعني اليوم 30% من كثير من القطاعات بلشوا يرجعوا للعمل، وإن شاء الله الرقم هذا بيزيد تدريجيا. وبالتالي اللي بدي أركز عليه بالنقطة هذه أنا بأنه بدون علاج فعال خاص للكورونا، وبدون تطعيم، بدون طعم أو لقاح لهذا، بالتباعد والاحتياطات اللازمة، كان هناك تقريبا سيطرة كبيرة. كما تعلمون كمان ألمانيا بلشت ترجع، وكثير من دول أوروبية ترجع. أمريكا عم تتململ، عم بيحكوا عمالهم يوم يس يوم نو، لكن قربوا يوصلوا إلى البيك وبالتالي ينزل. إذن التحكم بانتشار المرض يبدو أنه ممكن عمل ذلك صراحة بفقط الإغلاقات والتباعد، كما لاحظنا في كل بلاد العالم. اللي تأخر صابوا المرض أكثر، واللي تقدم بقرارات هذه صابوا المرض بأقل بكثير جدا. دكتور سؤال بس سريع، قد ايه فترة زمنية عم نطلع بالنسبة للقاح؟ شهر، 60 يوم، 6 أشهر أو سنة؟ اللقاح بتعرف عبين ما يتطور اولا، ومن ثم تجربته، اول شيء يجرب على الحيوانات المخبريه، ومن ثم الى متطوعين يعطوهم اللقاحات يتاكدوا هذا اللقاح بيعملش مشاكل. تعرف في لحد الان في مشاكل كبيره جدا على اللقاحات بشكل عام، وانه ازدياد التوحد بالعالم، كثير من الناس يعزوه الى انه صار في عندنا لقاحات كثيره جدا ياخذوها الاطفال من عمر الشهرين او شهر ونص الى 5-6 سنوات بعد ذلك. وبالتالي اللقاح يجب ان يثبت بانه ما بيعملش مشاكل كثير، يعني بيؤديش الى مشاكل اكثر من الكوفيد ديزيز نفسه. وبالتالي بعتقد انه لا اعتقد انه حيكون في لقاح موجود بالعالم قبل نهايه العام، ويمكن يكون صراحة حتى منتصف العام الجاي 2021. وبالتالي اللقاح يكون أقل شيء 6 إلى 10 شهور من الآن. شكرا دكتور للاستفاضة. جواد، إذا بتسمح لي، أول شيء شكرا على وجودك معنا. إذا بتسمح لي تعطينا عالميا شو القراءات الاقتصاد العالمي، الأسواق المالية، الطيران، البترول امبارح اللي صار فيه، خسائر الحكومات، شو القطاعات الاقتصادية اللي عم تتأثر، ويعني رح نحكي باستفاضة شوي عن أمور أخرى بعد ما تعطينا هذا القراءة. لا، أهم شكرا أول شيء لتحضير هذا المؤتمر وللاستضافة. أهم شيء اللي بنعاني منه عالميا هلا اللي هي الضبابية فيما يحصل، يعني توقيف الأسواق والاقتصاديات العالمية ككل بسبب محاربة الفيروس. مش معروف إمتى رح ينتهي، وفي توقعات إمتى رح تنتهي. اللي سمعناه من البنك الدولي توقعات النمو للاقتصاد العالمي، معظم الدول اللي صار فيها إيقاف بسبب الفيروس الكورونا رح يصير فيها انكماش في الفترة اللي توقفت فيها. يعني مثلا بالصين بيحكوا من 10 ل 15% صار انكماش باقتصادهم بفترة الربع الأول. يتوقع كذلك انكماشات كبيرة بالاقتصاديات الصناعية لغاية تقريبا برضو 10% من الاقتصاد في الربع الأول، الربع الثاني عفوا، مقارنة بالربع الثاني السنة الماضية.
هلا الدول الصناعيه القويه استطاعت تعمل فيسكال ستيمولس، تحفيز مالي هائل. يعني امريكا حطت تحفيز مالي 10% من اقتصادها 3 تريليون، ولسه رح يحطوا كمان، هلا بتفاوضوا على نص تريليون ثاني. بريطانيا حطت كمان تقريبا 10% من اقتصادها، يشمل دعم رواتب كل المطاعم والاشغال اللي سكرت. امريكا الليبر فورس تبعها مرن اكثر، فهي بدل ما تقول للمطاعم خلي الموظفين عندك وانا بدفع رواتبهم وادفع 80% من رواتبهم زي ما عملت بريطانيا، بالعكس امريكا بتقول اللي محتاج يسرح موظفين يسرح، لكن انا كحكومه راح اعمل شبكه امان اجتماعي ازيد من كرمها، ازيد من المتوفر لها، بحيث انه كثير من اللي خلصوا شغلهم تركوا شغلهم بامريكا هلا قدموا للانيمبلويمنت بنفيتس وباخذوا حاليا رواتب قريبه جدا من اللي كانوا ياخذوه، بالاضافه لشيكات عملوها، بعتوا شيكات للعائلات على حسب اخر تاكس ريتيرن لهم. اللي عائلته تحت ال $75,000 بوصلوا $2,400، اللي فوق ال $150,000 ما بوصلوا شيء، واللي بينهم بوصلوا مبلغ معين. ليش هاي الدول قدرت تعمل تحفيز مالي؟ لانها تستطيع الاستدانه بسهوله، تستطيع الاستدانه بكلفه قليله جدا، وبهيك ظروف بتقول لك انا بحفز اقتصادي هلا وبرجع بخفض الدين العام من الايرادات الضريبيه المستقبليه لما يعود الاقتصاد للنمو. فالتوقعات في الدول الصناعيه انه طالما ازمه كورونا شغاله راح يصير في انكماش، لكن اول ما ترجع الاقتصاديات لطبيعتها راح يصير في فتره نمو كبيره، بحيث انه على مجمل السنه كلها الاقتصاد كله ينضر بنسب ضئيله 2-3%، وال 2021 تكون سنه نمو. بالنسبه للاردن، الصندوق النقد البنك الدولي توقع بالاردن هلا انكماش لكل 2020 بحدود 3.5%، واعتقد هذا التوقع يعتمد على ايمتى بنرجع الشغل، واهم نقطه عندنا ايمتى بيفتح المطار. الوضع صعب في الاردن لكن مش ميؤوس منه تماما، في قطاعات استفادت، في قطاعات لم تستفد، في قطاعات انضرت كثير. ما يميز الأردن من ناحية سلبية إنه ما في دعم حكومي للقطاع الخاص بالمعنى الصحيح. يعني لما أنت الحكومة قالت ممنوع حدا يسرح موظفين ولازم الرواتب تندفع، لكن بنفس الوقت أنا ما راح أعطيكم شيء تدفعوا هاي الرواتب حتى لو القطاع 100% مكربج ومسكر. هاي ما أعتقد أنها سياسة حصيفة. يعني أنت المفروض يا إما تساهم في دفع الكلفة، يا إما تسمح بتسريح، لكن اللي تسرحوا تدعمهم بمبالغ مالية لغاية ما الأمور ترجع لطبيعتها. وبالتالي بالأردن أعتقد لازم يصير التفكير هلا إنه لازم نحفز الاقتصاد. نحفز الاقتصاد، إحنا ما لنا قدرة على الاستدانة اللامحدودة مثل قدرة اليابان وألمانيا وبريطانيا وأمريكا، لكن هناك أمور يجب أن نلتفت إليها. لازم نتطلع على خدمة الدين الخارجي للأردن. الدين الخارجي للأردن تقريبا 13 مليار دينار، نصفه ديون ثنائية، يعني مع حكومات صديقة أو مع البنك الدولي أو مع صندوق النقد أو مع صناديق تنمية عربية، ونصفه الثاني سندات بالسوق، ديون تجارية. واجب علينا هلا ما نصير نحكي يعني اوكي انا بعرف الاعلان الرسمي الاردني انه احنا دفع خدمه الدين العام مهمه جدا ومن اولوياتنا، لازم نحكي هذا الحكي، لكن لازم بالدبلوماسيه الاردنيه نكون شغالين هلا مع الحكومات الصديقه ومع الدين الخارجي ككل بقدر المستطاع ناخذ فتره سماح. فتره السماح هاي خلينا نقول مثلا اذا بتزبط معنا لنهايه 2021 بتوفر فتره السماح هذه على الخزينه الاردنيه فوق $2 مليار. التوفير هذا لا اعتقد انه لازم نخليه على جنب، بالعكس لازم نحوله لتحفيز اقتصادي، يا اما شبكه امان اجتماعي لدعم من تاثر عملهم، زائد مشاريع حيويه للبلد بتزيد فعاليه الاقتصاد وبتضخ وبتخلق فرص عمل، مثلا الاستثمار في النقل العام، سكه حديد بين ميناء العقبه وبين عمان، مثل الاستثمار بسكه حديد ايضا او نقل سريع بين عمان والزرقاء وما الى ذلك. كمان ممكن الاستثمار بمطار ماركا، يعني اي شيء بيخلق فرص عمل في الاردن وبيحفز الاقتصاد محليا وبنفس الوقت بيزيد فعاليه الاقتصاد ما بعد الازمه
اذا كان ممول من امور وفرناها من شغلات ثانيه، انا برايي التوفير الاساسي لازم يجي من خدمه الدين العام الخارجي، وكذلك من فاتوره التقاعد المدني اللي اعتقد في كثير فيها هدر، ممكن بدون ما نظلم حدا نخففها، نطلع من هذا الموضوع بسلام ان شاء الله. في نقطه اخيره اذا بتسمح لي، احنا اعتقد ما لقيت دوله ثانيه وقفت السوق المالي تبعها. يعني الاردن اول قرار او من خلال اسبوع قال لك وقف سوق عمان المالي. هلا اي سوق مالي هو طريقه لتحويل الاستثمار لداخل اقتصادك، يعني هو زي البنوك تاخذ ودائع وبتقرضها في الاقتصاد. السوق عمان المالي هو باخذ استثمارات وودائع، استثمارات وادخارات الاردنيين وغير الاردنيين، وبيدخلها للاقتصاد استثمار في هياكل راس مال الشركات. توقيف سوق عمان المالي للاسف مش شايف فايدته انا. يعني اوكي، انت كانك بتقول انه الاقتصاد الاردني سيتاثر بشكل نيجاتيف على كل المراحل وكل الشركات، بحيث انه الكل راح تنزل اسهمه وخلينا نوقف السوق. بينما في الواقع انت في عندك شركات الادويه، شركات الصناعيه اللي بتصنع مواد طبيه، بالعكس ممكن تكون استفادت من الوضع الحالي. والاهم انك انت سوق عمان المالي اذا بتسكره تعطي نتيجه سلبيه، انه اللي بيستثمر في الاردن ممكن يجي يوم ما يقدر ياخذ اكسس لفلوسه، لا بيقدر يبيع ولا بيقدر يشتري. مثلا اعطيك مثال ثاني، انت سوق عمان المالي اصلا بيعاني كثيرا من اخر 10 سنوات بقله السيوله وقله الاهتمام. صار في عندنا ضرب للقطاع السياحي 100%. على الاغلب فنادق والشركات السياحيه اللي في سوق عمان المالي مش راح توزع ارباح، حتى ارباح 2019 مش راح توزعها بال 2020. على الاغلب سعر سهمها راح ينزل، لكن حتى نزول السهم هذا مش معناه انه الدنيا خربت، بالعكس نزول السهم لكثير ممكن يحفز استثمارات جديده من الخليج ومن الخارج. يقول لك انا والله هلا عاجبني سعر الماريوت في الاردن، عاجبني سعر الموفن بيك في الاردن، لانه ات واز اوفر سولد، السهم كثير انباع، وبالتالي خليني اروح اضخ شويه استثمارات في الاردن، لانه انا عارف بال 2021 وال 2022 و 2023 البتراء لسه موجوده، البحر الميت لسه موجود، المغطس لسه موجود، عمان وصيفها الجميل لسه موجوده، فراح يرجع القطاع السياحي. فالنظره للاسهم عاده بتكون متوسطه الى بعيده المدى، والواحد بيقول انا مستغني عن ارباح 2020، لكن انا ما بشتري بس عشان ارباح سنه، انا بشتري عشان ارباح 30 سنه لقدام للي مدى بعيد. فاعتقد يعني ما بين انه سكرنا سوق عمان المالي كان يعني رساله خاطئه، والاهم من ذلك انه احنا سكرناه وما اعطينا للناس امتى راح يفتح. يعني هل انت حقا معتقد راح تضلك لازم تضلك مسكر سوق عمان المالي من غير ما تعطيني امتى راح يفتح او شو شروط فتحه؟ باد ساين لكل المستثمر اجنبي او محلي يستثمر في سوق عمان المالي. واعتقد هي بس بتفيد المضاربين الصغار اللي بتدين بحط 10,000 من جيبته وبتدين 20,000 من البروكر وبيلعب باسهم المضاربه، وبالتالي لو نزل السهم كثير بيخسر كل راس ماله. فانت مش معقول بصراحه عشان كم من واحد مضارب سلاش مقامر بالسوق كل حجم سيولتهم مليون ونص توقف سوق عمان المالي للمملكه الاردنيه الهاشميه، اللي هو من اهم لو بيشتغل لو بيزبط صح هو بصير من اهم سبل جذب الاستثمارات الاجنبيه للاردن وتحفيز الاقتصاد. وعذرا على الاطاله بهذا الموضوع. ابدا بالعكس، شكرا لك جواد. يعني كنت بدي اسالك عن سوق عمان المالي، وراح نتطرق اكثر له وللقطاع السياحي في اسئله ثانيه، بس تكمله على الموضوع. السوق الخليجي معروف دائما من اكبر المشغلين للعماله الاردنيه، من اكبر الاسواق للشركات الاردنيه. شو قراءتك للموضوع؟ هل برايك في خطوات لازم يقوم بها القطاع الخاص او الحكومه لهذا الموضوع؟ هلا طبعا في عندنا اسواق الخليج مشغله للاعمال الاردنيه كبيره. اهم اسواق خليجيه مشغله الاعمال الاردنيه هي الامارات والسعوديه والكويت. الكويت والامارات عندهم فوائد ماليه كبيره جدا، واعتقد راح يتخطوا الازمه هاي بشكل سلس، والسعوديه كذلك. شريطه انه يرجع يفتح الاقتصاد نسبيا بشكل عالي، واسعار النفط ترجع تنعدل مثلا لفوق ال 35 وفوق ال 40 دولار لمعظم الدول. الوضع صعب على الجميع 100%، لكن تنساش الملاءه الماليه للدول الخليجيه خصوصا عندهم استثمارات خارجيه عاليه راح يقدروا يتجاوزوا هاي الازمه.
العاملين في الخارج الاردنيين معظمهم متعلمين، معظمهم يعني بروفيشنالز مهنيين يعني بوضع جيد الى جيد جدا في الدول، وان شاء الله تمر بسهوله. اهم نقطه كمان اذا بتشوف دوله مثل بلد مثل دبي مثلا، عمالهم الاغلاق استغلوه للتجهيز للفتح. يعني مثلا الورلد تريد سنتر في دبي هلا قلب لمستشفى ميداني كبير، بحيث انهم استغلوا فتره الاغلاق لزياده السعه الطبيه لمعالجه اي ارتفاع كبير في المرضى، في مرضى المرض. فهم بتخيل واضح انه بيجهزوا حالهم لفتح الاقتصاد من جديد بعد ما يكون القطاع الطبي صار جاهز لمعالجه اي تبعات لهذا الفتح. وبالتالي ان شاء الله راح نمر على خير. زي ما قلنا ما حدا متوقع عالميا 2020 تكون سنه ممتازه، لكن كل التوقعات بيقول لك اول ما نحط الكوفيد 19 ورا ظهرنا، 2021 ستكون سنه جيده، سنه نمو في معظم اقتصاديات دول العالم، لن نستثني منها الخليج، وبالتالي هذا بيكون خبر جيد جدا للاقتصاد الاردني وللاردنيين كذلك. شكرا جواد. نيجي للاخ وجدي. اول شيء شكرا لمشاركتك معنا وجدي. وجدي، دول العالم تتصنف باستخدام معايير عدة، بدول نامية، اقتصادات ناشئة، دول متقدمة. في كثير من القراءات والدراسات بتحكي انه هلا كل الاقتصادات اصبحت تلعب على ارض مشتركة متكافئة الفرص. الاكسبريشن اللي بيستعملوه leveled economy playing field. بتعتقد انه هذا الكلام صحيح وواقعي؟ في فرصة للأردن، للاقتصاد الأردني بس بعد السيطرة على تبعات الفيروس، إنه يسود نموذج للاعتماد على الذات، نساعد الصناعة المحلية، التركيز على صناعات منافسة ما أعطيناها الانتباه يمكن الكافي، الزراعة، الخدمات اللوجستية والخدمات الإلكترونية. شو رأيك إذا ممكن نحكي عن هذا الموضوع؟ أول شيء شكرا لك محمد، وشكرا للمتحدثين والمشاركين. يعني وفرصة طيبة أن نتواصل مع الاشخاص المهتمين بوضع الاقتصاد العالمي ووضع الاقتصاد الاردني. طبعا زي ما حكيت موضوع الليفلينج ذا بلاينج جراوند ما اتوقع انه كلام واقعي. ما تنساش انه في مشاكل بالكومبيتيشن بين الشركات والصناعات التجاره العالميه، ومش الكل بيمشي بموضوع انه يكون الامور فري وفير واوبن تو، يعني التريدنج سيستم يكون حر مع الدول والشركات. فبالتالي هذا الواقع انه مش موجود. يعني ما تنساش، يعني اذا بنحكي على موضوع الحرب بين الصين وامريكا بموضوع التجاره، يعني صار في مشاكل كثير. فانا بتوقع هذا الكوتيشن مضبوط، انه في فري وفي كومبيتيشن عادله، انك تقدر تحصل السلعه بالسعر المناسب حسب موضوع التجاره العالميه. بالنسبه للاردن طبعا انا بتوقع انه الاردن يعني كان عنده تجربه ناجحه في التعامل مع الفيروس، وطبعا الان بدا الفتح التدريجي للقطاعات، واحنا متوقعين انه الفتح التدريجي ممكن خلال شهر. انا بتوقع ممكن يكون في فتح تقريبا اذا ما بشكل حوالي 60 ل 70% من القطاعات، وهذا بتوقع بكون شيء ايجابي للاردن. تنساش الان في كمان خلال الازمه كان هناك في قطاعات منافسه جدا برزت بالاردن. طبعا كان هناك في رواد شباب طبعا كان يعني they did the expectation اللي انطلب منهم، طبعا خاصه موضوع الديجيتال سيرفيسز، موضوع يعني الابس اللي انعملت سواء بالتدريس سواء بكل الازمه اللي تابعناها. تنساش كمان هناك كان في تركيز على قطاع الزراعه، بتوقع راح يكون هناك في تركيز على القطاع اللوجستي. السياحه الداخليه بتوقع حيكون فيها لها تركيز. يعني اتوقع في مشكله بالسياحه الان، خاصه بالسياحه الخارجيه. بتوقع ممكن تركيز على السياحه الداخليه، وانه بعد الفتره انه الفنادق تعطي اوفرز للسياحه الداخليه، انه الناس تستفيد من اي عروض موجوده، لانه جزء كثير من المواطنين الاردنيين يمكن ما شاف الاردن كله ممكن يستفيد من اي عروض سياحيه. فبالتالي موضوع يعني انا بشكل انه تجربه الاردن ممكن تشكل فرصه زي ما حكى اخ جواد ات ليتر ستيج، انه بعض القطاعات تستفيد. وتنساش انه هذا ممكن كمان يشكل بيئه للاستثمار. يعني موضوع زي ما انا بتفق مع جواد انه موضوع اقفال سوق اعمال المالي ما كانت خطوه ايجابيه ولا كفؤه، لانه لو تركت السوق كان هناك في ناس
ممكن يتجهوا للاستثمار في سوق عمان المالي في قطاعات اللي ممكن عندها بوتنشل عالي كثير خلال الفتره الجايه، سواء الفنادق، سواء قطاعات الادويه، قطاعات التجهيزات الطبيه، الكيميكالز. هاي كانت ممكن تشكل فرصه ايجابيه لبعض القطاعات سواء داخليا او خارجيا طبعا. وانا توقعاتي الان انه في الان مناقشات انه يتم فتح سوق عمان المالي. انا بتوقع يمكن بدايه شهر 5 يتم فتح بورصه عمان، لانه في هناك مطالبات كبيره سواء من الوسطاء او من المستثمرين انه لازم يا عمي ترجع السوق، حتى لو كانت فتره التداول ساعه واحده وكان هناك تحديد الليمت اب او الليمت داون، حتى يكون الفتح تدريجي وما نتعرض لاي مشاكل اللي بتخوف منها الدوله او البنك المركزي. كمان بدي اضيف شغله على موضوع توزيعات الارباح جواد. ما كانت هناك كمان يعني اقفال او يعني الغاء توزيعات الارباح لقطاع البنوك، ما كانت كمان خطوه جيده، لانه تنساش انه هذا بيعطي انديكيشن انه الدوله ما عندها مشاكل، ممكن تؤدي التزاماتها سواء على المديونيه او على توزيعات الارباح بدون اي مشكله. وهذا بيعطي انديكيشن على المستوى الدولي انه الدوله ما عندها مشكله سواء بموضوع توزيعات الارباح، لانه عندنا احتياطيات اجنبيه كبيره ممكن تواكب اي توزيع ممكن يتم. ما اتوقع خاصه لانه في حوالي 50% من المساهمين في البنوك هم اجانب، يعني ما اتوقع انه اذا تم توزيع الارباح يطلع حوالي 200 ل 250 مليون دينار اذا تم هذول تحويلهم الى خارج الاردن. فبتوقع يعني انه في لنا فرصه، ولكن بتوقع الاقتصاد حيواجه بعض المشاكل بعد الازمه لحين الاتفاق اما مع صندوق النقد الدولي او عقد اتفاقيات مع المحيط العربي. لازم يكون هناك في تعاون بين المحيط العربي لمواجهه هذه الازمه، يعني ما في لازم يكون هنالك جزر معزوله انه كل بلد انه يكتفي بذاته، لازم يكون هناك تعاون. وتنساش انه الاردن ممكن له فرصه بموضوع الاكتفاء الذاتي، التركيز على الصناعات المنافسه اللي ممكن كمان تحقق ايرادات للحكومه وتحقق للقطاعات المنافسه. فبالتالي اتوقع هناك في فرصه ان شاء الله خلال يعني بعد انتهاء ازمه كوفيد والتوجهات اللي ممكن كمان الحكومه تعملها. ممكن اضيف شغله ثانيه صديقي محمد، هو موضوع اليه استراتيجيه الاستثمار. اتوقع موضوع اليه الاستثمار للاردن مفروض تختلف، يعني ادبيات الاستثمار او اليات الاستثمار اللي كانت تتبعها الحكومه الان مفروض تختلف، لانه هناك بتوقع حيكون في توجه كثير للاستفاده من تجربه الاردن والانطلاق للاستثمار في الاردن. فبالتالي لازم يتم تغيير كامل لسياسه الاستثمار واليه الاستثمار حتى ندعم الاستثمار سواء الاجنبي او الريجنال، وبفوائد وحوافز معينه منافسه جدا للمناطق اللي بيعطينا. فموضوع اليه الاستثمار لابد كمان انه يتغير خلال فتره لاحقه، ولازم نشتغل عليها من الان. بشكرك وجدي وبتفق معك. أخ جواد، بيهمني رأيك بهذا الموضوع بغض النظر عن تكافؤ الفرص الاقتصادية عالميا أو لا، وبالأخص يعني بخصوص بما يخص النظام الرأسمالي. هل هو النظام المسيطر الآن؟ هل هز النظام الرأسمالي؟ هل باعتقادك راح يكون في أنظمة مستقبلية فيها بزنس موديلز أو نماذج عمل راح تبرز later on فيما يسمى بالجيج ايكونومي؟ شفنا هلا في كثير حكى عن الجيج ايكونومي، هل له فرصه اكبر؟ هلا اولا لازم ننتبه على شغله، انه النظام الراسمالي هو اللي سائد حاليا. يعني حتى الصين اللي يحكمها حزب شيوعي، الصين نظامها راسمالي، في بنوك، في اصحاب شركات، وفي بليونيريه، وفي اصحاب عمال، وفي مليونيريه وبتاخذ ضرائب. فحتى الصين التي تحكمها حزب شيوعي منذ تأسيسها الصين الشعبية هي نظام رأسمالي. أي واحد. وكذلك النظام الرأسمالي سبكترم، يعني السويد حاليا نظام رأسمالي، وأمريكا أيام وعفوا بريطانيا أيام أوليفر تويست برضه نظام رأسمالي. أوكي. كذلك أمريكا حاليا نظام رأسمالي وبريطانيا نظام رأسمالي. فهناك في فروقات كثيرة. فالنظام الرأسمالي موجود منذ الإنسانية، من وقت ما اخترعنا النقود، وراح يضل معنا، لكن سيتغير بحسب تغييرات المجتمعات. أعطيك أكبر مثال هلا بالأزمة الحالية، الفرق بين أوروبا وبين أمريكا اللي هم نظام رأسمالي ونظام رأسمالي. الأوروبيين قرروا أنا بدي أدعم القطاعات المتوقفة بأسلوب بعطي الشركات فلوس للإبقاء على الموظفين حتى اللي يغلقوا. يعني المطعم بلندن والسينما في لندن
صار الاتفاق انه خلي الموظفين عندك، الحكومه تدفع 80% من رواتبهم لغايه ما ترجع الامور لطبيعتها. بالمقابل امريكا قالت لا، اذا انت يا مطعم سكرت او يا سينما سكرتي او يا اوتيل سكرت، تفضل سرح موظفينك لانه احنا قانون العمل تبعنا مرن. بالمقابل الموظف اللي تسرح ببعث له شيك لبيته، وببعث له بدل تعطل عن العمل، بحسن شروط بدل التعطل عن العمل لدرجه انه للمعظم كثير منهم الاربع 5 اشهر الجايات رح يضل ياخذوا تقريبا نفس الراتب اللي كانوا ياخذوه. فلاحظ هنا شو الفرق بين النظامين. اوروبا قالت بدي الموظف يضل شغال بشركته، امريكا قالت بدي الموظف احميه لغايه ما يلاقي شغل ثاني، مش ضروري يكون بشركته. فهون بصير انت يساري ولا يميني. التفكير عند الامريكان انه يا عمي انا صحيح السينما سكرت والمطعم سكر، لكن امازون وول مارت والاي كوميرس صاروا يشتغلوا اكثر، الاي تي كمباني صاروا يشتغلوا اكثر، فانا بدي اعطي حافز للعامل يحاول يلاقي شغل ثاني بالقطاعات اللي قاعده بتزيد، اللي قاعده بتتحسن. بالمقابل السيستم الاوروبي ضلك لغايه ما ترجع الامور. مين الصح ما بتعرف، هذا حديث الناخبين، يعني انت الناخبين هم اللي بيختاروا حكوماتهم، وحكوماتهم اللي بتقرر على اسلوبهم. امريكا السويد كانت كثير اشتراكيه في الخمسينات والستينات والسبعينات، ايام ما كانت مستفيده من زخم ال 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 الاقتصاد والمبيعات اللي صارت بعد والنمو اللي صار بعد الحرب العالميه الثانيه في اوروبا. لكن السويد حاليا هلا يمين الوسط، ضرائبها قلت، لغت الضريبه على الارث وكثير شغلات. الاقتصاد الراسمالي باقي بكل تشعباته. الهند راسماليه والصين راسماليه وامريكا اللاتينيه راسماليه، لكن تختلف شبكات الحمايه، تختلف حقوق الشير هولدرز الموظفين والعمال. برايي الجيج ايكونومي انتبهوا هلا انه الجيج ايكونومي يحتاج الى شبكه حمايه زيه زي الاعمال الثانيه، لانه اللي بيشتغل جرافيك ديزاينر لحاله هلا توقف شغله، لكن هو لا بيقدر يقدم unemployment benefits ولا بيقدر يقدم السوشيال سيكيورتي وما الى ذلك. فهذا انتبهوا له، اعتقد راح يفسحوا المجال، يصير انه لا انت بتقدر تستفيد من شبكات الحمايه الاجتماعيه، زي ما عندنا في الاردن مثلا الاشتراك في الضمان اختياريا، اعتقد مفتوح اختياريا برضه للي بيشتغل لحسابه الخاص وما الى ذلك. بس لا، الراسماليه باقيه لغايه ما كارل ماركس تصدق نبوته، اذا عمرها راح تصدق نبوته يعني. شكرا جواد. أخ طارق، أول شيء شكرا لوجودك معنا. إذا بتسمح لي أطرح عليك السؤال التالي. الأردن كدولة لديها تحديات اقتصادية قبل الكورونا، يعني قبل ما يصير في كورونا عندنا تحديات أزمة مياه، عندنا مواصلات، عندنا الطاقة وما تسببه من الطاقة من عجز بسبب مديونيتها. هل تعتقد أنه هاي المشاكل راح تضل على رأس أولوية الدولة؟ يعني إذا بناخذ مثال، إذا نحن رحنا على الجيج ايكونومي وصار كمان في عندنا توجه للشركات بتغيير نماذج العمل والبزنس موديلز، وصرنا نشتغل فيرتشوالي وديجيتالي وكل هاي الأمور، يمكن أزمة المواصلات ما تضل على رأس أولويات الدولة، يصير نركز أكثر على العجز المائي والأمن الغذائي اللي راح يتطلب خطط أقوى لتعزيز الإنتاج المحلي. كيف بنقدر نعكس نفس التفكير على أولويات الطاقة في الأردن؟ هل تعتقد أنه سلوكيات ونماذج العمل البزنس موديلز الجديدة راح تخلق فرص أو تحديات؟ لا الحمد لله. يعني أولا شكرا على الاستضافة، وأنا سعيد أني أكون مع الإخوان الأصدقاء دكتوري العزيز. أنا يعني قبل ما نبدأ ندخل في التفاصيل، أنا بحب إني أتعمق أو أدخل شوي في موضوع الحالة الاقتصادية أو تشخيص الحالة الاقتصادية قبل ما ندخل في الإجابة على أمور العلاقة بالخدمات أو المستلزمات للنمو الاقتصادي. لابد أن نتفق أنه كورونا أحدثت فرق واختلاف كبير في العالم، وبطبيعة الحال إحنا جزء من هالعالم، وبنتأثر بالمشاكل الاقتصادية اللي موجودة في العالم. طبعا إحنا عندنا بطبيعة الحال مجموعة مشاكل
قديمة وجديدة، وعايشين ومتعايشين معاها بطبيعة الحال. بس الآن كورونا والتغييرات اللي حدثت أو اللي عمالها بتحدث الآن نتيجة كورونا في سلوك المستهلك، في طريقة تفكير المستهلك والمستثمر وإلى آخره، هاي بدها تخلينا نرجع نفكر شوي بمبادئ الاقتصاد. أنا عمالي بحكي على Economics 101، مش ما بدناش ندخل ب العمق، بس بالتأكيد المبادئ اللي قام عليها الاقتصاد آخر 30 أو 40 سنة، مثل العولمة وحرية التجارة وتنقل العمالة وما نتج عنها من تكتلات اقتصادية إلى غيرها من الظواهر الاقتصادية اللي ما كانت يمكن موجودة في مرحلة من المراحل في التاريخ الاقتصادي، لابد إنها تغيرت، وإذا ما تغيرت فهي قيد التغيير. خلينا ناخذ مثال، نطلع على بريكزت ونطلع على شعار ترامب لما قال أمريكا فيرست أو أمريكا أولاً. والنقاش اللي بيدور حول البوبوليزم أو العودة للانغلاق واغلاق الحدود الدوليه اتجاه العماله واتجاه البضائع والى اخره، واللي احنا اليوم عمالنا بنشوف نتائجها بشكل او باخر. لابد انه ناخذ بعين الاعتبار انه احنا الان دخلنا في حاله، او رح ندخل في حاله بروتكشنزم او حاله الحمايه. كل دوله بدها تحمي نفسها من الخطر القادم من الخارج، زي ما عملت الدول. خلينا نغلق المطارات والحدود والبحار والى اخره في وجه التحرك العماله وتحرك السياح والى اخره، لسبب بسيط، هم ما بدهمش المرض ينتقل او يزداد في البلد. وهذا نابع بالاساس من مبدا انه انا بدي احمي نفسي. هذا المبدأ فرضته كورونا بالتأكيد، بس المبدأ اللي احنا الآن عمالنا نحكي فيه هو مبدأ الحماية الإغلاقية أو الحماية من الخارج، إن كانت اتجاه العمالة أو اتجاه البضائع وما إلى ذلك من أمور أخرى قد تكون يعني التكنولوجيا واحدة منها. بالتأكيد جائحة كورونا لها أثر اجتماعي وإنساني، وعمالها مثل ما قلت بتغير في طريقة تفكير الأفراد في العالم. إحنا بشر حول العالم، وين يعني بدك تطلع على اللي جالس في الأردن ولا اللي قاعد في الصين ولا اللي موجود في أمريكا، كلهم بشر بيفكروا more or less بنفس الطريقة، بتحكم طريقة تفكيرهم أمور يعني قد تكون أقرب ثقافة كل طرف، بس بالمحصلة الشعور الإنساني والسلوك الإنساني بشكل أو بآخر بتشابه. وبالتالي أنا ممكن إني أربط السلوك البوبوليزم والبروتكشنزم في الاقتصاد بشكل أو بآخر مع كورونا، وأقول إنه إحنا جايين على تغيرات كتير كبيرة. ندخل في صلب الموضوع أو صلب النقاش الاقتصادي. يعني أنا حاولت إني أعطي شوية بعد سياسي واقتصاد واجتماعي يمكن للي احنا عمالنا بنحكي فيه. وقبل ما ادخل في التفاصيل زيادة، انا مش متشائم، خليني اكون انا واضح، انا مش متشائم. انا شايف انه هاي فرصة كثير كبيرة للأردن وللاقتصاد العالمي إذا أحسن التعامل معها واستغلينا احنا كبشر في العالم، واحنا كأردنيين بالمحصلة احنا لنا مصلحة في بلدنا وفي محيطنا قبل ما يكون لنا مصلحة في أي مكان آخر. على أي حال من الأحوال، الأردن عندنا 10 مليون نسمة من أردنيين، وفي عندنا كمان بحدود المليونين من جنسيات أخرى عايشة على تراب الوطن. هذا سوق أنا بالنسبة لي بعتبره سوق كويس، سوق يعني مناسب معقول. طبعا ما بدناش نقارن حالنا بالسوق المصري مثلا أو بالسوق الخليجي،
بس على الأقل إذا إحنا بدنا نقارن حالنا بالمحيط، بس على الأقل إحنا في عندنا سوق استهلاكي نشط وجيد. بس لما بدنا نحكي على سوق فيه 10 مليون أو 12 مليون بني آدم بدهم ياكلوا ويشربوا ويتحركوا ويشتغلوا إلى آخره، لازم نفكر بالأساسيات. فأنا بعتقد إنه الأساسيات الاقتصاد اللي إحنا تعلمناها مرة ثانية بالتكست بوكس، Economics 101 اللي إحنا شفناه ودرسناه إلى آخره في الجامعات، والآن عماله بدرس في المدارس، لابد من العودة لأساسيات عوامل الإنتاج، وهي الزراعة، الصناعة. وأنا ما بقلل أبداً من قطاعات ثانية، التكنولوجيا والخدمات وإلى آخره. بس بالمحصلة أنا وجهة نظري دائماً إنه حتى يكون الاقتصاد شغال بطريقة صحيحة بدك تعطي الأساسيات، المتطلبات الأساسية للناس حتى تقدر تعيش. المتطلبات الأساسية ببساطة بدهم يأكلوا، بدهم يشربوا، بدهم يكون عندهم خدمات، بدهم كهرباء، بدهم مي، بدهم مواصلات. أنا بعتقد هاي فرصة، وخصوصاً إذا أخذنا بعين الاعتبار أنه الآن في مجال أنه الواحد يرجع يعيد حساباته، يقول أنا في عندي قطعة أرض، أو في عندي مجال إني أزرع لي شوية مواد اللي يعني أستعملها خصوصاً في القرى والبلدات خارج العاصمة. يعني كلفة الأرض في عمان أعلى من إنه واحد يقعد يستثمرها في زراعة. بس إذا الأرض يعني ما في منها استعمال، ليش ما تنزرع؟ والزراعة هاي تعطي ناتج، والناتج هذا ممكن نستهلكه، ونقلل من الاعتماد على الخارج بشكل أو بآخر، لأنه إحنا راح نكون حاجتنا في الخارج أو للخارج في مرحلة لاحقة حتى نستخدم العملة الصعبة حتى نسد الدين اللي علينا. إحنا اليوم عمالنا بنتدين، والإخوان حكوا إحنا الآن الحل الوحيد للأردن إنها تتدين، والدين إذا كان بالدينار الأردني راح يكون with crowding effect، راح يعمل مشكلة. الحكومة راح تكون تنافس القطاع الخاص على الدين، بينما الاقتراض الخارجي يمكن يكون بسعر فائدة معقول أو ينخفض شوية مع الفائض من السيولة والانخفاض الكلف. فأنا وجهة نظري إنه إحنا الآن لازم نركز على الصناعة، نركز على الزراعة كأساس مرة أخرى حتى نقدر نرجع نعيد بناء الاقتصاد بطريقة اللي تمكننا إنه نتعدى هاي الجائحة. وقد تكون يعني إحنا الآن ما بنعرف، إحنا بنقول إنه يمكن من شهر لشهر أو 3 أشهر أخذت الصين حتى خرجت منها. أنا ممكن أقول في بلادنا يمكن تأخذ وقت أطول، ممكن تكون اتصالنا مع المحيط أو مع العالم يأخذ وقت أطول، وهي مشكلة. فبالتالي إحنا بحاجة لأنه إحنا نرجع للأساسيات. بالنسبة لموضوع البنية التحتية، أنا بعتقد إنه إحنا الأردن عندنا بنية تحتية مناسبة، بديش أقول إنها ممتازة، بس على الأقل أحسن من كثير من دول المنطقة. عندنا إمكانيات بشرية وشبابية عالية، وفي عندنا شغلة كثير مهمة يبدو لي إنه الحكومة بتضلها تتشكون منها، مع احترامنا للجميع. بضلوا يقولوا إحنا في عندنا فائض في الطاقة، وبضلوا يقولوا إحنا في عندنا مشكلة مع الطاقة المتجددة وإلى آخره. وأنا ما بديش أتعمق في الموضوع زيادة، بس فائض الطاقة هو في واقع الحال أقرب إذا بدي أقول فرصة أكثر مما هي مشكلة. فرصة لأنه لما الواحد في عنده حاجة من إنتاج الخيار، معناه خليه يفكر بالمخلل. طيب ليش ما أفكر بهذا الاتجاه؟ الطاقة وجودها معناه إني أنا بقدر أنتج مي بقدر أستعملها للزراعة، ممكن أستعملها لرفاه اجتماعي إذا وصلنا لهذه المرحلة. الأمن الغذائي مطلوب، فائض طاقة زائد إنتاج مياه زائد زراعة معناه أمن غذائي، معناه أنا ما بستورد، معناه بقلل من الفورن كرنسي أوت كاش فلو اللي أنا عماله بستنزف في مرحلة من المراحل. بالمحصلة إحنا بدنا نعيد ترتيب الاقتصاد
بشكل من الاشكال حتى يكون عندنا الميكانيزم او الميكانيكيه حتى نقدر نتعامل مع الوضع اللي احنا فيه. يعني انا بعتقد انه هاي يمكن نظره عامه للموضوع الاقتصادي، بس بالتاكيد يمكن الواحد يتعمق بكل بند من هالبنود هاي باسهاب اكثر، بس يمكن الوقت ما بيساع. بشكرك طارق على مداخلتك وعلى الشموليه اللي حكيت لنا فيها. بالعكس شكرا لك. هو يعني انا بتفق معك بكثير من الامور، بس بالنسبه للاحتياجات الرئيسيه والقطاعات الرئيسيه انه نعود للزراعه والصناعه، هذا شيء اكيد. بتوقع ما بيكون عندنا اكتفاء ذاتي ولا بتقوم لنا قائمه بدون ما نركز على هاي الامور، بس ما برضه نصرف النظر عن القطاعات الثانيه لانها قطاعات مساعده بنسميها enabling sectors زي قطاع تكنولوجيا المعلومات وغيره من القطاعات. شكرا لك طارق. بالعوده لدكتور محمود سرحان، كثير من الدول قبل الجائحه توجهت لتطوير خطط اقتصاديه مبنيه على الويل بينج والرفاه، واللي جزء كبير منه القطاع الصحي، ايمانا منهم بانه تامين الاحتياجات الرئيسيه زي التعليم والصحه وغيرها كاحتياجات اساسيه بتعزز الابتكار والازدهار بالابتكار بالاقتصاد وازدهار الاعمال. شو فرصه الاردن بتبني مثل هذا التفكير لما له تاثير على يعني المصلحه العامه؟ خلينا نقول، هل بنعيد النظر بوجهات الصرف في القطاع الصحي؟ هل بنركز على الR&D على البحث والتطوير، الاستثمارات في القطاعات الداعمه، الاستثمار في التطوير المؤسسي؟ يعني دكتور، احنا الأردن معروف في قطاعه الصحي، بس معروفين بأطبائنا، دائما بنحكي أسماء أفراد مش أسماء مؤسسات رئيسية أو داعمة. يعني بنحكي الدكتور الفلاني والدكتور الفلاني، بس نفسنا نسمع أسماء مؤسسات. إذا ممكن تعطينا رأيك في الموضوع. صراحة أنا أبتدي من هاي النقطة الأخيرة. شكرا محمد. إنه فعلا قطاع الطب الأردني معروف إنه عنده individual excellence، يعني عندنا excellent بالأطباء وعندنا شوية تمريض وعندنا فارماسي. فهذا صراحة بيميز القطاع الصحي الأردني. هو مشكلتين، المشكلة الأولى إنه النظام بشكل عام، نظام الصحي بالأردن. هل صوتي واضح يا أخي؟ صوتي واضح؟ صوتي واضح؟ صوت تمام، ممتاز، تفضل. هناك two aspects. الأول إنه النظام الطبي بشكل عام بالأردن هو عنده ضعف طبعا واضح جدا، خاصة بالخدمات الصحية الأولية. يعني إحنا إذا بتعرف إنه المريض عنده وجع راس بروح على جراح دماغ مباشرة، ممكن يكون عنده سن بوجهه، وجع راسه من سنه، أو عنده إمساك. فعندنا صراحة النظام الطب الأردني بشكل عام إنه في ضعف، بإنه في سيلف ريفيرال، إنه الناس بتحول نفسها إلى الأخصائي. دائما بيروحوا الأخصائيين بيعتبروهم أفضل، والمريض نفسه بيقول أنا عندي المشكلة الفلانية، عنده رف، بيروح على دكتور القلب مثلا، أو ارتفع السكر بيروح على دكتور السكر مباشرة. لكن هناك 8000 طبيب عام بالأردن، وعندنا حوالي 500 إلى 600 طبيب فاميلي، يعني أسرة، طبيب أسرة. هذول غير مفعلين، وبالتالي عدم تفعيلهم إما بالقطاع العام أو بالقطاع الخاص، عدم تفعيلهم يؤدي إلى صراحة إنه الناس أول شيء بتروح على إخصائيين، اثنين الفحوصات بتزيد، ثلاثة التكلفة بتكون عالية جدا. يعني بصف المريض عنده شيء بسيط جدا، يمكن في الآخر الطبيب يقول له روح افحص عيونك، عندك وجع راس افحص عيونك، يكون عنده مشكلة بالعيون، شغلة بسيطة جدا. وبالتالي في عندنا مشكلة كبيرة جدا بالنظام الصحي بشكل عام بالأردن، وإنه المريض كمان بتردد من نظام إلى نظام داخل الدولة. وهذا يجب إنه اللي صار حاليا بالكورونا إنه يستغل لتحسين الخدمات الطبية خاصة الأولية بالأردن. وشفنا انه كيف وزاره الصحه بس كان جد وعملوا كويس، صراحه عملوا كويس. انا سعيد جدا بما عملت وزاره الصحه، بمساعده طبعا مساعده الجيش والامن العام والقطاعات الاخرى الIT، انه
قدرنا صراحة نبدو كأنه دولة صراحة ممتازة جدا، يعني بالمنطقة حتى بالعالم نعتبر عملنا شيء كويس كثير صراحة بالجائحة هذه. وبالتالي بس تكون في عندنا هوت ووتر، في عندنا مشكلة، الأمور بتمشي بصير كويسة. لكن بالشكل العادي اللي صار كان بس قبل كورونا وضع غير صحي، وبعتقد انه يجب انه يتحسن. الوضع الثاني انه الانستتيوشن اللي عندنا، المؤسسات اللي عندنا صراحه انا سميتها extractive institution وليس inclusive institution. ما بعرف اذا الترم اللي هو استخراجي والشامل. معظم مؤسساتنا extractive صراحه، كلياتهم بوظفوا ناس طبعا ساعات مش كفاءات. اولا العدل مش موجود، السياسه الحكومه نفسها او الاعيان والهذا مش عم بيضغطوا عليهم انهم يعملوا inclusive institution، وبالتالي الوضع بيكون دائما افريج. كهي الاردن كلها، احنا بلد متوسط وبضل بجميع القطاعات زي ما تفضلت انت، القطاع الاقتصادي متوسط، القطاع الطبي كمان متوسطين وهكذا. فبالتالي بنضل متوسطين اذا لم ننتبه انه صراحه نعمل مؤسسات inclusive institutions اللي بتعين الناس based on merit. اثنين، تعمل R&D، تعمل ابحاث. يعني انا بقول لك الاليمنتس تبعت القطاع الصحي الاردني كلها موجوده. elements بدك بس نظام نحطها مع بعض. بدك يصير عندك institution inclusive institutions ونهضه كبيره جدا بالقطاع. لذلك انا صراحه حزين بانه اشوف القطاع الصحي الاردني مش باعلى من ذلك بكثير، لانه الاليمنتس موجوده. just put it together، يعني مشان يصير عندنا سياره ممتازه مرسيدس ولا BM من هذا القبيل. فهذا صراحه يعني بشكل مقتضب على موضوع النظام الصحي الاردني اللي هو النظام العام تبع البلد، اللي هو الخدمات الصحيه الاوليه، وايضا المؤسسات معظمها ليست انكلوسيف، ليست شامله، انما هي استخراجيه. بنشكرك دكتور على مداخلتك. وجدي، شو قراءتك للكونسيومر بيهيفير وشبكه الامداد السبلاي تشين؟ كيف راح تتاثر، وشو تاثيرها على طريقه عمل الشركات، البزنس مودلز الجديده، وشو ممكن تكون عندنا بزنس مودلز جديده؟ صديق، طبعا يعني الكونسيومر بيهيفير رح يختلف ضمن التعامل مع كورونا فيروس. يعني اذا بتلاحظ يعني الان في تركيز كثير على موضوع الصحه، على موضوع التباعد الاجتماعي، على موضوع استخدام الديجيتال سيرفيسز للتوصيل. يعني بطل في حتى العادات والقيم اللي كنا متعودين عليها بالاردن. اذا بتلاحظ يعني ناخذ الاردن حاله خاصه، بتوقع حيصير عليها تغيير كبير من ناحيه التجمعات، الاعراس، الجاهات. اتوقع هذا كله حيختلف. فالكونسيومر بيهيفير اكيد حيتغير من ناحيه عادات، ومن ناحيه كمان التعامل مع الاكتيفيتيز اللي بيحتاجها المواطن كل يوم. يعني موضوع التباعد الاجتماعي هلا موضوع مهم جدا، موضوع المحافظه على الصحه، موضوع تامين الاكل، موضوع التواصل مع الديجيتال سيرفيسز كومباني، ديليفري سيرفيسز، حتى يوصلوا لك مثلا الاكل او شيء. اذا بتلاحظ كمان تنساش ضمن هاي الظروف الكل قاعد ببيته، فصار في تركيز كبير على الديجيتال سيرفيس، وهذا كمان بتوقع حيكون له فرصه كبيره جدا كاستثمار ات ليتر ستيج. طبعا السبلاي تشين اكيد الاردن الان يعاني. يعني اكيد زي ما حكينا في كل دوله الان عامله زي اغلاق ذاتي، ما بتصدر، في تباعد، فيش طيران، ممكن الحصول على المواد الخام ممكن يكون صعب. فعشان هيك لازم الان يعني في تركيز على تحقيق مخزون استراتيجي للاردن خلال الفتره الجايه، حتى ما يتعرض، خاصه الصناعات الوطنيه اللي بحاجه لمواد خام لازم يتم تامينها، حتى كمان احنا نستطيع التعامل مع هذا الفيروس خلال فتره جايه. فبالتالي حيكون هناك في اختلاف او تغيير جدا على الكونسيومر بيهيفير على كل الاصعده. طبعا موضوع السبلاي تشين كمان لازم يكون هناك في يعني في يكون في استراتيجيه لموضوع الحصول على المواد الخام، الحصول على اي احتياجات الاردن. طبعا هذا كمان بينطبق على كافه دول العالم طبعا، حتى انه نصل لمرحله انه التعامل مع هذا الفيروس دحين انتهاء هذا الشيء. شغله ثانيه كمان كنت احكيها انا، انه الموضوع التباعد الاجتماعي الان زي ما حكيت يمكن بخلق مشاكل مع بعض الناس. يعني ممكن بسبب مشاكل، بقول لك انا
يعني كيف انا بدي احل موضوع التباعد الاجتماعي، لانه ممكن ياثر على بعض قطاعات معينه اللي بتحتاج انه يكون هناك في يعني تجمعات، فبالتالي ممكن يخلق كمان موضوع التباعد الاجتماعي مشاكل لبعض القطاعات مقارنه بقطاعات اخرى. فبالتالي لازم يكون هذا التباعد يكون ثقافه يعني بين المواطنين. واتوقع انه اذا بتلاحظ خلال فتره يعني حتى لما نرجع للقطاعات الجديده تلاحظ انه هذه التباعد رح يكون ثقافه، معالجه الصحه حيكون ثقافه كمان، حيتم استخدامها بشكل ملحوظ خلال الاربع او 5 اشهر القادمه، حتى احتياطا لمنع انتشار الفيروس او حتى نقضي على هذا الفيروس بشكل ملحوظ. ما بعرف اذا في سؤال ثاني ممكن اجاوب، بس انا هيك هذا الاحساس اللي انا بتوقعه خلال الفتره الجايه بموضوع الكونسيومر بيهيفير وموضوع السبلاي تشين، كيف الاستراتيجيه اللي ممكن نتبعها لمعالجه هذه المشاكل. شكرا وجدي. يعني بتفق معك، احنا كقطاع مؤتمرات ومعارض نعتبر من القطاعات المسانده للقطاع السياحي. نحن يمكن اكثر ناس تاثرنا بالتباعد الاجتماعي. مؤخرا عم بيسموه فيزيكال ديستانسينج اكثر منه سوشيال ديستانسينج، لانه حاليا يعني احنا سوشيالي احنا قراب من بعض، يعني على الجلسه في بيننا وبين الحضور في حوالي 100 متحدث، فسوشيالي احنا قراب، فيزيكلي بعاد عن بعض، وان شاء الله انه الامور الى حل قريب. بدي اذكر حضورنا انه بكره راح تكون الجلسه ان ديبث اكثر بالقطاعات الاقتصاديه، وللاجابه عن موضوع السبلاي تشين راح يكون معنا المتحدث اللي هو مدير العمليات في شركه ارامكس السيد اياد كمال. فارجو اللي حضرنا اليوم كمان يحضرونا بكره لان ديبث اكثر وتعمق اكثر في هذا الموضوع. جواد بنرجع لك. الكورونا سبب لنا ازمه صحيه وسبب لنا ازمه اقتصاديه، وحكيت انت عن هذا الموضوع، بس للتاكيد عن الموضوع بعد ما تمر خلينا نحكي الازمه الصحيه، اوكي راح نواجه الازمه الاقتصاديه اللي عم نواجهها هلا، بس راح تكون الحقائق بلشت تظهر. شو التحفيز المالي المطلوب وشو سبل تحقيقه؟ اذا في كمان دروس مستفاده من دول العالم، بس هيك بريفلي انت حكيت اكثر عن الموضوع. 100%. هلا انا اطلعت على هيكل سوق العمل في الاردن، تقريبا في عندك 600,000 موظف قطاع عام، وفي تقريبا 690,000 موظف قطاع خاص مشتركين ضمان اجتماعي. بضل عندك وعندك حجم سوق العمل، حجم العماله في الاردن 2.5 مليون، فبضل تقريبا 20% كانوا عاطلين عن العمل قبلا، وعندك 31% اللي هم بالقطاع غير المنظم، بالقطاع غير الرسمي، لا هم قطاع عام ولا هم مشتركين بالضمان الاجتماعي، منهم العمال الوافدين. طبعا تقديري انه في عندك حاليا بسبب الاغلاق في 1,000,000 عامل يشملون اللي كانوا عاطلين عن العمل سابقا، هذول بحاجه الى نقد بجيبتهم، ومش محتاجين نقد كثير، هذول محتاجين نقد اللي هو يكون هو قاعد في بيته ضامن على الاقل مونة اولاده ومونة بيته، الاساسيات، الخبز والسكر والزيت والرز وشويه الشاي وبس شويه لبنه وهيك، يعني مش إشي كثير، بس لتضمن انه هو عايش بالحد الادنى. اللي بتعمل الحكومه كويس من ناحيه انها بلشت تضخ بصندوق المعونه الوطنيه، وهذا مهم. اللي بختلف معه انك انت تروح على القطاعات اللي انت عارف انها متضرره وعارف انها مكبله في الديون وتقول له دبر حالك ادفع رواتب، هاي برضه محتاجه علاج ومحتاجه اثبات. في القطاع السياحي مثلا، اذا في عندك انت فنادق استدانت عشان تجهز حالها لموسم سياحي ممتاز بال 2020، لانه 2019 كان موسم ممتاز، ودخلنا ال 2020 وانتهت ال 2020، بدل ما يجينا مقبوضات 4 مليار دولار او 5 مليار دولار من السياحه الممتازه بال 2020، ما اجاناش عشرها. وبعدين بتقول للفندق وللمطعم ممنوع تسرح، دبر حالك حتى لو تتدين عشان تدفع رواتب. انت عمالك بتجهزه ليصير زومبي اورجانيزيشن. يعني اذا انا راح اتدين كمطعم 200,000 دينار عشان ادفع رواتب ل6 7 اشهر لقدام او 10 اشهر لقدام بدون ما يكون داخلني دخل،
شو استفدت لما ترجع السياحه غير انك انت كبلتني ب 200,000 دينار؟ العبء هذا لازم يكون اساسا على الحكومه وعلى الضمان الاجتماعي اذا كانوا الجماعه مشتركين بالضمان الاجتماعي بموجب القانون نفسه اللي هو بند التعطل على العمل، لان انت الضمان الاجتماعي بياخذ 60 مليون دينار سنويا من المشتركين فيه بدل تامين تعطل على العمل، 1.5% من راتب كل مشترك في الضمان الاجتماعي هو بدل التعطل على العمل، وبالقانون بيقول لك انا بسد عنه لغايه 3 إلى 6 اشهر حسب ظروفه. اعتقد هذا لازم يفعل بحذافيره للي مشترك في الضمان الاجتماعي وحصرا للضمان الاجتماعي. الحكومه مش غلط تستدين شويه او كثير حتى لا تضخ بشبكات الامان الاجتماعي وتحط فلوس في اللي تقريبا مليون عامل اللي هم محتاجين مساعدات نقديه ليسلكوا حالهم لغايه ما هي الظروف تروح. بضل النقطه اللي انا حكيت عنها، لازم تحفيز مالي للاقتصاد. يعني مش وقت هلا تقول انا بدي العجز يضل زي ما انا كنت متوقعه، على الاغلب العجز عندك راح يزيد، ومش وقت تقول هلا انا ما بديش ازيد الديون، على الاغلب ديونك راح تزيد. لكن اذا بتستطيع ان تنجح، انت مش زي المانيا لانه ما عندك عمله صعبه اليورو، ولا انت اليابان لانه ما عندك عمله صعبه الين، ولا انت امريكا ولا انت بريطانيا. اذا بتقدر تاخذ اعفاءات او تمديد او شروط ميسره لقروضك الحاليه، حول كل اللي بتوفره لاستثمارات في الاردن. اي واحد. التحفيز كمان ممكن يشمل انك تكسر الاحتكارات اللي موجوده في البلد، يعني فرصه حاليا في الاردن نكسر احتكارات الاقتصاديه الموجوده في الاردن، لانه في عندنا قطاعات مهمه جدا فيها احتكارات ما انزل الله بها من سلطان، عجيبه غريبه مش لازم تكون هاي الموجوده. عندنا احتكارات في النقل، عندنا احتكارات في الطاقه، في المشتقات النفطيه خصوصا، عندنا احتكارات بالطب، عندنا احتكارات في النقابات المهنيه. برايي اذا بدك انت تحفز اقتصادك ينمو بعد هاي الجائحه، مش غلط تفكر بالتحفيز المالي، وبنفس الوقت تقول انا كاردن بدي يصير في عندي استراتيجيه وطنيه متفق عليها لا احتكار بعد اليوم. انا كل قطاع اقتصادي يقبل المنافسه يجب ان يكون قطاع تنافسي، حتى توزيع الكهرباء. لانه انت اعطيك مثال تاريخي، قديما كان يقول لك الميه والكهرباء والاتصالات ناتشورال مونوبوليز، احتكارات طبيعيه وما بتزبط الا تكون احتكار عشان الايكونوميز سكيل، عشان اقتصاديات السعات العاليه. التقدم التقني سمح لك تعمل الاتصالات متنافس تماما. يعني انا بالاتصالات بالخمسينات والستينات الليترشر الاقتصادي كان يقول هاي ناتشورال مونوبولي. حاليا ما في اقتصادي بيقول لك قطاع الاتصالات لازم يكون مونوبولي، لازم يكون اكشلي متنافس، بيكون قطاع خاص متنافس مش مدعوم، دافع للضرائب وخاضع للقوانين. توزيع الكهرباء حاليا ينطبق عليه ما ينطبق على قطاع الاتصالات لما بلش تحليل قطاع الاتصالات قبل 25 سنه، مع التطور في السولار انرجي، مع التطور في الباتري تكنولوجي، مع التطور في السمارت جريدز والانترنت اوف ثينجز. انت اكشلي ممكن تستبدل الثلاث شركات توزيع الموجودين عندك في الاردن وتفكر في المرحله القادمه لادخال منافسه في قطاع توزيع الكهرباء، وادخلوه كثير من دول ثانيه. قطاع النقل، احنا مش معقول في عصر اوبر والسمارت اوبر وكريم والسمارت فونز والاي او تي والسيلف درايفنج فيكلز لسه شغال على مبدا طبعه عمان صويلح، عفوا الجامعه صويلح وبالعكس، وماحس لفحيص السلط وبالعكس. الطبعه بتتورث لولد الولد، واصلا مش مكلفه صاحبها شيء، كان ماخذها لانه كان عنده واسطه بوزاره الداخليه، اعطوه طبعه باص ولا اعطوه طبعه تاكسي. بدك تكسر الاحتكارات في البلد، بدك تحفز تحفيز مالي للقطاع الاقتصادي، وان شاء الله بهمه الاردنيين نطلع من هاي اقوى مما كنا. لكن اذا بدنا نضلنا على السيستم القديم ما راح نطلع اقوى من هيك. يعني انا برايي نستغل الوضع الحالي حاليا لنقول ما بنقدر نمشي على اللي كنا ماشيين عليه طول عمرنا، ما بين تحفيز اقتصادي مالي من الحكومه وما بين تكسير احتكارات، ممكن نطلع كثير اقوى ونطلع نطلع على الابتكار اللي موجود في الشعب الاردني بنماذج عمل جديده تحسننا. ان شاء الله خير. شكرا جواد. طارق نرجع لك. يعني اذا بننظر قاعدين للقطاعات المختلفه ومن وجهه نظر الشركات، شفنا في تكاتف بين القطاع الخاص والقطاع العام في هاي الازمه. هل ممكن نعزز هاي الخطوه نحو مفهوم السوشيال انتربرايز على المستوى القطاعي وعلى مستوى الشركات؟
محمد خلينا نرجع مرة ثانية لأساسيات الاقتصاد. أنا دائما بحب أرجع للأساس عشان نعرف وين إحنا واقفين وين ممكن نمشي، بأي اتجاه ممكن نمشي. اللي كان تحدث فيه من شوي صديقي جواد على موضوع القرار أمر دفاع رقم 6 بعتقد، اللي له علاقة بموضوع الاستمرار في أو الإبقاء على العمالة حتى لو الشركة في وضع سيء. إحنا في بعض الأحيان بنخطئ في فهم إحنا وين واقفين وشو المبادئ الاقتصادية اللي إحنا شغالين عليها. يعني ما في حدا إلا مدرك إنه إحنا في وضع استثنائي ووضع صعب كمان. بس بالمقارنة أو بالمقابل، إذا إحنا بدنا نحكي على اقتصاد حر واقتصاد رأسمالي يخلو من الاشتراكية، قرار الحكومة أنا بعتقد فيه شيء من التعسف. فلما بنحكي على تشاركية حقيقية متوازنة بين القطاع العام والقطاع الخاص، لابد أنها تعتمد بالأساس على فهم كل طرف من الأطراف شو إله وشو عليه. ما بيجوز أنك أنت تتعامل كمخطط اقتصادي، ما بتقدر مرة تقول والله إحنا اقتصاد حر والأمور مفتوحة وإلى آخره، ومن الجهة الأخرى عمالك تتصرف بطريقة مختلفة، قوانينك بتشتغل بطريقة معينة. مرة أخرى مدركين كلنا إنه إحنا في وضع استثنائي، والوضع الاستثنائي هذا إحنا بندعي بالنهار وبالليل إنه ينتهي بأقرب وقت. بس إذا استمر بدنا نضلنا عايشين إحنا في هالضبابية هاي، لا، لازم تكون الأمور واضحة. مرة أخرى إذا بدنا نحكي على مبدأ التشاركي فهي ضرورة. ما ممكن يعيش اقتصاد زي اقتصاد الأردني بدون ما يكون في تفاهم وتفاعل وقبول كل طرف للآخر على إنه شريك. أنا خشيتي، يمكن لأني أنا جاي من القطاع الخاص، خشيتي إنه الحكومة في بعض الأحيان بتنسى هاي العملية وبتتعامل مع القطاع الخاص بطريقة مختلفة، وهذا مش نقاشنا. بس عودة مرة أخرى لموضوع التشاركية. موضوع التشاركية بالأساس هي بدها تبدأ بالأساسيات. مرة أخرى بدنا نرجع للاقتصاد المنزلي. مرة أخرى اللي بيقدر يزرع، اللي بيقدر يساهم، اللي بيقدر يصنع شيء في بيته. أنا شفت دول اللي بيعملوا الكمامات، أشياء مشاغل صغيرة. اللي عنده خلاط إلى آخره وقدر إنه يعمل له شوية سبيرتو ولا شوية إلى آخره كحول وخلطهم مع بعض وطلع منهم منتج معقول ويباع في السوق إلى آخره. هاي ساهم في حل مشكلة بدل ما تروح تستورد هاي المادة من الخارج. فإحنا الأساس إنه إحنا بدنا نرجع مرة أخرى للأساسيات أو للنقطة الأساسية، إنه إحنا بدنا نرجع نزرع اللي بدنا ناكله ونصنع اللي إحنا بدنا نلبسه على المبدأ المثل اللي إحنا دائما بنفكر فيه. على أي حال من الأحوال، التخطيط للاقتصاد الكلي هي وظيفة الدولة. إحنا كقطاع خاص ما بنقدر نيجي نقول لهم إنه لازم تشتغلوا بهاي الطريقة. إحنا في بعض الأحيان بنقترح، وفي بعض الأحيان أو في أغلب الأحيان بتتاخذ بهاي الاقتراحات وبتتاخذ بها بس في بعض الأحيان الأشياء الأساسية اللي فعلا بتهم القطاع الخاص يتم تجاهلها. في كثير شراكة بين القطاع العام والقطاع الخاص، وهي موثقة في وثائق وعقود و legal frameworks و structures كثير معقدة، والآن الحكومة عمالها بتتنصل منها، أو مش، ما بدي أقول تتنصل منها، بس على الأقل الحكومة مش عمالها بتأدي واجبها اتجاهها، على الأقل من ناحية شفافية. فأنا بعتقد هاي إشكالية. إذا إحنا اليوم عمالنا بنطالب أو إحنا بنقول إنه العمل كوحدة واحدة والتشاركية بين القطاع الخاص والقطاع العام، بما في ذلك كل المدخلات أو المفردات اللي في القطاع الخاص، إن كان قطاع منزلي أو قطاع صناعة أو قطاع زراعة أو قطاع خدمات، بغض النظر
لابد انه تكون الحكومه كمان في مرحله من المراحل واضحه وتقدم على السماع للقطاع الخاص، يعني يصير في انجيجمنت او يصير في نقطه تلاقي حتى انهم يسمعوا. انا بشعر اليوم انه الحكومه ما بدها تسمع، ما بدها حتى تناقش، والقرارات اللي احنا اليوم عمالنا بنشوفها، وانا ما بديش انتقد الحكومه لانه مش هذا هو الهدف. النقطه اللي احنا عندها الان هي نقطه التقاء، نقطه تجانس، حتى نعرف كل طرف كل قطاع ايش المطلوب منه وشو الخطوه الاخرى. مفهوم السوشيال انتربرايز، انا بفضل اني اشوف الموضوع بالاطر الاقتصاديه القديمه. احنا عمالنا بنحكي بالكووبراتيف ايكونوميز او الاقتصاد التعاوني. انا بطبيعتي راس مالي مش اشتراكي، بس انا بعتقد انه الاشتراكيه كمان في لها جوانب ايجابيه، وبعتقد انه الان وقت مناسب لانه احنا نرجع نعيد برمجه هالنظام الاقتصادي اللي موجود عندنا، ونعرف ايش اللي بيفيد وايش اللي ما بيفيد. هذا وقت مناسب، ضروره ملحه ان نرجع نقيم الامور بطريقه صحيحه. مره اخرى التنميه الاقتصاديه المستدامه ما بتيجي من طرف واحد، بتيجي من اطراف مختلفه بتساهم كلها مع بعض باتجاه واحد. وهذا اللي انا بتامل الان الحكومه تكون بالدعوه لهالقطاعات الاقتصاديه المختلفه، انها تجلس مع بعضها مع الحكومه ونحاول نوصل لاتجاهات صحيحه. انا ضد عدم الوضوح في اللي له علاقه باحنا ايش لازم نعرف حالنا احنا كاقتصاد، ايش طبيعتنا. لانه اذا احنا بدنا نشتغل اقتصاد سوق يمكن الامر يكون، او اقتصاد حر ممكن يكون مختلف اذا بدنا نحكي عن تشاركيه واجبار القطاع الخاص على شؤون معينه. بشكرك طارق، وبأكد انه اكيد عمليه بناء الاقتصاد عمليه تشاركيه بكل اشكالها. دكتور محمود بنرجع لك. احنا غيرنا طريقه شغلنا، غيرنا طريقه حياتنا، صار في عندنا شيء اسمه physical distancing وناس تسميه social distancing. هلا اكيد الفيروس يمكن الظهور الاخير له يمكن يرجع يطلع. البيهيفير اللي احنا فيه، كل الاشياء اللي تغيرت عندنا، هل ممكن يطلع عندنا بانديميك جديد او جائحه جديده يكون تاثيرها اعمق من هيك؟ او خلينا نحط السؤال بطريقه ثانيه، شو في اعمق من هيك؟ يعني احنا قاعدين ببيوتنا مش عم نمارس اعمالنا في البيت، شو في اعمق من هيك؟ شكرا. انه يصير جائحه اخرى يجب ان يخطط لذلك. انا بعتقد انه هذا حتمي او شبه حتمي، انه حيصير جوائح مشابهه او اعمق زي ما تفضلت الكلمه مستقبليا. حتى انه الكورونا الحالي اذا تطلع قبل سنه او سنتين، كثير ناس كان من المنظرين يطلعوا لقدام كانوا حكوا عن الموضوع بانه القادم هو الجائحات الفيروسيه. وهذا حتى بيل جيت قبل كم من شهر حكى عن الموضوع هذا، وناس كثير علماء السابق علماء طب صراحه كانوا يخططوا انه المشكله القادمه هو اذا كان في عندنا جائحه فيروسيه جديده غير متاهلين لها وفيش عندنا مناعه. الشعب 7 بليون بني ادم فيش عندهم مناعه له. فانه طبعا السياسه الصحيحه بانه الحكومات تحضر لجائحات اخرى وتستفيد من الحالي. يعني بالنسبه للاردن يجب كتابه ما حدث صراحه، يجب كتابته والتعليق عليه ايجابا وسلبا، وعمل خطه مستقبليه لاداره الجائحات. فيش عندنا، انا لا اعتقد انه شيء مكتوب هلا في الاردن اداره الجائحات. يمكن في إدارة الحروب لأنه في عندنا جيش قوي، لكن إدارة الجائحات أو الناتشرال ديزاسترز مش موجودة. بالتالي الهيلث كير سيفتي اند سيكيورتي احنا الرانك تبعنا زي الأردن كلها دائما 70 80، احنا 70 بالدول العالمية بالنسبة لتهيئة البلد لإدارة الجائحات الطبية. يعني في سكور معين، بتعرف احنا وي ار ات اراوند 70 74. فبالتالي
يجب صراحة استخدام الحالي مشان نتعلم من أخطائنا والأشياء الإيجابية اللي عملناها ممكن نستعملها بالمستقبل. 2 كتابة ذلك as history بالأردن. وثالثا طبعا التحضير لجائحات ربما تكون أعم وأقصى، لأنه الحمد لله احنا قدرنا منع الانتشار. لو الانتشار صار زي إيطاليا بالأردن ما بنقدر، القطاع الصحي الأردني العام والخاص ما بيستحمل صراحة الامباكت اوف such catastrophe لو انه ما صارش حجر او اغلاقات باول حاله. مع اول حاله صار عندنا الاغلاقات، لو استنينا شوي زي ايطاليا او زي امريكا الوضع بيكون صراحه اكثر فظاعه. الحمد لله رب العالمين. لكن الجائحات القادمه are inevitable، حتميات تقريبا، وبالتالي يجب ان نكون مهيئين لمثل هذه الكوارث الطبيعيه. طبعا على افتراض بانه اللي حصل هو طبيعي وليس مصنع. يعني طبعا في عندنا 5% 10% ناس بفكروا انه it could be really something that biological weapons او من هذا القبيل. شكرا. اكيد اصحاب خلينا نحكي الكونسبيرسي ثيوري. صحيح. وجدي برجع لك. عم نحكي عن الفورين دايركت انفستمنت والاستثمار الاجنبي المباشر بالمرحله القادمه. عرف الاف دي اي والاستثمار الاجنبي المباشر باشكال متعدده، منها مشاريع البنيه التحتيه، الاوفشور كومبانيز وما الى ذلك. ايش الفرصه الممكنه للاردن لاعاده هيكله الاستثمار بطريقه ذكيه؟ كيف بنقدر نعيد قولبة الاستثمار عندنا عشان نقدر نستقطب استثمارات أجنبية؟ محمد، إذا بتلاحظ يعني موضوع الاستثمار الأجنبي خلال العامين الماضيين كان فيه تراجع كبير. يعني بنقدر نحكي إنه خلال سنتين بلغ حجم التراجع حوالي 650 مليون دينار. يعني في ظل طبعا عدة عوامل. يعني ما تنساش إنه في بعض المستثمرين يمكن حولوا استثماراتهم بلدان اخرى في ظل بيئه استثماريه منافسه. عشان هيك انا حكيت بموضوع آلية الاستثمار. موضوع آلية الاستثمار المفروض تتغير بشكل واضح لاستقطاب استثمارات في قطاعات منافسه الاردن ممكن يستفيد منها بعد هاي الازمه او خلال هاي الازمه طبعا. فبالتالي موضوع الاستثمار الاجنبي يعني موضوع شائك. احنا كمان عندنا مشاكل فيه من فتره طويله. يعني كمان تنساش انه الحكومه كل فتره كان طلع مثلا قانون ضريبه جديد، يكون في هناك اختلاف بالقوانين. هذا كمان كان يشكل مشاكل كثير لاي مستثمر سواء المحلي او الاجنبي. بقول لك انا يعني خليني اروح على دوله فيها وضوح بآلية الاستثمار، فيها وضوح بكل شيء، مش انا اتفاجأ بقانون استثمار او قانون ضريبه او اي شيء ممكن يسبب لي اي مشاكل. حتى موضوع التقاضي، يعني اذا مستثمر عنده مشكله بالاردن يعني بدها تاخذ وقت بالتقاضي وتاخذ وقت كثير حتى ياخذ حقه اذا كان في اي مشكله بهذا الحجم. فموضوع الاستثمار الاجنبي موضوع مهم جدا طبعا، سواء في المشاريع البنيه التحتيه. يعني مفروض الان نركز على قطاع النقل. يعني مفروض هلا يكون في تركيز على مثلا قطاع السكك الحديديه بين المحافظات، لانه هذا بتوقع سكتر مهم جدا. موضوع السكك الحديديه والنقل، موضوع الصناعات اللوجستيه مهم جدا، مفروض يتم التركيز عليه واستقطاب استثمارات. موضوع تكنولوجيا المعلومات والديجيتال سيرفيسز. اتوقع موضوع الزراعه للاسف يعني الاردن كان ممكن يستفيد اكثر بموضوع الزراعه من عشرات السنين. يعني لو طور بنيه زراعيه جيده بتوقع حيكون وضعه افضل مما سبق طبعا. وبالتالي الان في هناك تركيز على قطاع الزراعه، وكمان موضوع الطاقه المفروض كمان يتم التركيز على موضوع الطاقه بشكل افضل بكثير. زي ما حكينا كمان موضوع يعني اذا حكينا عن موضوع الاستثمار بالبنيه التحتيه بنرجع كمان الاستثمار بالشركات المساهمه العامه. يعني اذا بتذكر يعني في 50% 51% من حجم الاستثمارات بشكل اجانب. فبالتالي في ثقه بالاردن، يعني في ثقه بالاردن، ولكن ممكن نزيد هاي الثقه بشكل افضل زي ما قلت لك، واستقطابهم بمشاريع او قطاعات زي ما حكينا ممكن يكون فيها استفاده اكثر او تحقق نمو افضل او في بوتنشال ريتيرن افضل من القطاعات الثانيه. تنساش تجربه الاردن تجربه ناجحه. يعني هاي قصه النجاح المفروض يستغلها الاردن وتستغلها الحكومه والقطاع الخاص. يعني موضوع الشراكه بين القطاع العام والخاص موضوع مهم جدا بعد هاي الازمه. للاسف ما كان هناك هالشراكه اللي احنا بنتوقعها
قبل فتره. فموضوع الان في هناك توجه كثير على البي بي بي، موضوع الشراكه، وبتوقع هاي الشراكه المفروض تفعل بشكل افضل، ومفروض يكون هناك في كمان تسويق للاردن بشكل افضل. يعني موضوع رود شوز المفروض نطلع نسوق شركات، نسوق مشاريع، نستقطب استثمارات افضل، لانه اتوقع ممكن الناس تستفيد من تجربه الاردن واللي اثبت خاصه في المجال الصحي، في موضوع معالجه الفيروس، في موضوع التدريج في القطاعات. يعني تجربه ناجحه ممكن الناس هاي قصه نجاح يستفيد منها الاردن بفتره لاحقه في موضوع الاستثمار وتفعيل الاستثمار بشكل افضل من هيك بكثير. شكرا وجدي. جواد، بس بالتعقيب على كلام وجدي، هل الاستثمار الأجنبي هو حل قريب في الوضع الحالي مع كورونا؟ لا، طول عمره الاستثمار الأجنبي مهم للأردن. يعني مثلا 90% من أسهم شركات الاتصالات استثمار أجنبي، ومش كلهم ربحوا. يعني احنا بنعرف اكسبريس فتحت وخسرت، وايت رايب فتحت وخسرت، يعني في كان خسائر بمئات الملايين، بالإضافة للاستثمارات اللي تجاوزت 3-4 مليار دينار، كله استثمار أجنبي. البنوك 55% تقريبا من الاستثمار في البنوك حكومات وأجانب، فطبعا مهم. الفنادق مهمة جدا، في استثمار جزء كبير استثمار أجنبي، منها المصانع وما إلى ذلك، اللي بيصدروا ألبسة لأمريكا جزء كبير منهم اقتصاد استثمار أجنبي أيضا. بعود على نقطة مهمة، نرجع شوي عشان نخلص على تفاؤل. في جمعية البنوك الأردنية عملت دراسة مبدئية على أثر جائحة كورونا على الاقتصاد الأردني، وحطوها بأكثر من منحى. فأول شيء قال لك الصادرات الأردنية راح تقل شوي، راح تقل بنسبة مش كثير كبيرة، بس راح تقل. ليش مش راح تقل بنسبة كبيرة؟ لأنه عندك الصادرات الأساسية تبعتنا لسه شغالة، التعدين والفوسفات والبوتاس شغالين. مع انخفاض الصادرات المستوردات راح تقل كثير أكثر من الصادرات بنسبة كثير أكثر، فبالتالي العجز التجاري سيقل. ما سنخسره من السياحة، وراح نخسر كثير في السياحة، راح نخسر إيرادات كنا متوقعينها في السياحة راح نخسرها بال 2020. جزء كبير منها راح يتعوض بأنه فاتورة النفطية، فاتورة الطاقة عندنا راح تكون كثير أقل. انخفاض النفط عالميا المفروض يعطي الحكومة مجال للمناورة، تخفض كلفة الطاقة على المصانع. إذا تخفضت كلفة الطاقة على المصانع والمصانع رجعت للتصدير، خصوصا انه احنا في عندنا مصانع بتصدر حاليا بشكل كويس، ممكن بايجابيه كمان ممكن انه تزيد الطلب على القدره الكهربائيه، وبالتالي يبطل عندك مشكله انه انا عندي كهرباء، طاقه انتاج كهرباء اكثر ما بحتاج. يعني انت حل مشكله الفرق بين طاقه الانتاج الكهرباء وبين ما تحتاجه حاليا هو تفعيل القطاع الصناعي ليصير يصدر وينتج اكثر ويستهلك كهرباء اكثر. وكمان الوضع الاحتياطي الاجنبي ماشي حاله في البلد، سيبقى وضع مريح. فعلى الاغلب الاقتصاد راح ينكمش، على الاغلب راح يزيد فيه بطاله، لكن بال 2021 راح نكون بوضع يسمح لنا بنمو كبير اذا استغلينا الفرصه هاي لنحفز اقتصادنا تحفيز مالي باستثمارات مهمه له لزياده فعاليته، وبنفس الوقت نستغل الفرصه لنكسر لنا كم من احتكار مكبلين البلد ومرجعينها لورا، ونحرر حالنا لو اقتصادنا وطاقاته للمرحله المقبله. الاردن كدوله حديثه عمرها 100 سنه، مر عليها كثير وقليل. دائما الشعب الاردني بيثبت انه قادر على تجاوز التحديات، بس بدنا نتعلم من اخطائنا، ومش راح الخطا اللي كان موجود قبلا مش لازم نرجع له، لازم نستغل الفرصه هاي لنقول خلاص مش راح نمشي بهذا الطريق الخاطئ اللي كنا ماشيين فيه ببعض القطاعات وبعض السياسات. بشكرك جواد على هاي النظرة الإيجابية، وصراحة هذا اللي إحنا بدنا نطلع فيه من هاي الجلسة، إنه نعطي شوية إيجابية وبريق أمل، خلينا نحكي للناس شوية هوب على الاقتصاد وشو ممكن يصير في الفترة القادمة. بشكركم متحدثينا. إحنا هلأ إذا بتسمحوا لي راح ننطلق لما نجاوب بعض الأسئلة اللي وردت لنا. لا يمل منكم، يعني احنا استغلينا الساعة ونص كاملين، وراح نطلب منكم انه نكمل شوي بس لنجاوب بعض الأسئلة. أخ طارق، كان عندك مداخلة بتوقع قبل ما ننهي؟ لا، بس يمكن من استمرارية للي يتكلم فيه جواد بأدبيات الاقتصاد. إعادة تشغيل الاقتصاد عملية مش صعبة،
بس تاخذ شويه وقت، بس في فوائد كثيره لهي العمليه، وخصوصا اذا اجى معها سياسات اقتصاديه. بمعنى اذا تمكنا او اذا كانت الحكومه قادره انها تاخذ بعض الاجراءات والقرارات اللي بتغير الاطار الاقتصادي او بتغير بعض المتطلبات لدخول المستثمرين والى اخره، واعاده تنظيم السياسه الماليه. هلا احنا شفنا انه البنك المركزي كراعي للسياسه الماليه احدث يعني مجموعه قرارات واتجاهات كثير مهمه، وانما السياسه النقديه الان ما سمعنا منهم شيء. يمكن هم الان بينتظروا حتى يشوفوا تبعات الموضوع لاي مرحله ممكن تصل التاخير في اعاده فتح الاقتصاد واعاده الامور الى نصابه. بس مره اخرى هذا وقت مناسب، لانه لما احنا بنعمل ريبوتينج على اسم المؤتمر، لما بنعمل ريبوت للكمبيوتر بنكون عدلنا في السوفت وير، بعض المرات بنكون حطينا هاردوير زياده او غيرنا، فالريبوت بيعمل عمل ايجابي اذا كان مدروس ومخطط له. طبعا هذا الشيء ما بيعني انه ناجل اعاده فتح الاقتصاد وتشغيل الاقتصاد مره اخرى وباسرع وقت، انا بتامل. بس بضل الفكره اللي احنا لازم نضل نفكر فيها هو كيف بدنا احنا نستفيد من الوضع الحالي باعاده تنظيم الاقتصاد وإعادة تنظيم القطاعات والأولويات في القطاعات هاي في أقرب وقت ممكن. شكرا طارق. متحدثينا وحضورنا شكرا لكم. رح ننتقل للأسئلة. اللي عنده أي سؤال من الحضور أرجو إرسالها زي ما حكينا للتشات يوزر اللي اسمه questions. وبحب أذكر إنه اللي حضروا معنا اليوم بيقدروا يحضروا معنا بكرة وبعد بكرة. بكرة راح تكون الجلسة المودريتور مسير الجلسة الدكتور أمين، وراح يكون معنا المتحدثين إياد كمال من أرامكس، طارق يغمور من ذا جروب، راح يكون معنا حسني خفش من شركة موضوع، والأستاذ المحامي يوسف الخليلية. بدنا ناخذ، تسمحوا لي هلا راح نطلع على شويه اسئله. طارق بنبلش معك بما انه الموضوع يتعلق بالطاقه. في عندنا سؤال من الاخت ربى الزعبي. on individual level would tendency to install renewable energy system go up? Would financing still be available to facilitate this? أول شيء برحب ب ست رضا، هي صديقة ومتمرسة بخبرة طويلة في موضوع الطاقة المتجددة. سؤال كثير مهم باللي بدي أقوله ما يلي. طالما الوثائق، احنا اذا عمالنا بنحكي على يوتيليتي سكيل بروجكتس او المشاريع الكبيره مثل راوند 3 الان، بالتاكيد بيتمول اي مشروع طالما اذا كانت الوثائق والضمانات والى اخره بالمستوى المطلوب حتى انها تكون بانكبل. بس بدنا ننتبه لمساله كثير مهمه ربا. احنا الأردن من اللي احنا شفناه بآخر 10 أو 15 سنة، الأردن مقبول دوليا ومرغوب، والمستثمرين والممولين الآخرين بيحبوا يجوا. بس دائما في إشكالية قد تكون العلاقة بسياسات الحكومة اللي عمالها بتتغير. أنا بتأمل إنها يكون فيها الاستقرار اللي ممكن إنه يستمر. إذا بدنا نحكي على حتى تستمر الطاقة المتجددة، لأنه فوائدها كثير كبيرة. مع الأسف الحكومة عمالة بتحكي بالموضوع. الجانب الثاني من الموضوع هو السمول سكيل أو الديستريبيوتد سيستمز والويلينج وإلى آخره. بدنا ننتبه اللي عماله بيحصل الآن هو ظرف استثنائي،
بكل ما تعنيه الكلمة بمعنى. احنا اليوم كان عندنا اتصال مع معالي وزيرة الطاقة والإخوان الطاقم في الوزارة وفي شركة كهرباء الوطنية. في ضغط على السيستم، على سيستم الكهرباء، والآن عمالها شوي شوي بتفكفك الأمور. وأنا بعتقد باللحظة اللي بيرجع الديماند مرة ثانية ويرجع الاقتصاد يشتغل مرة أخرى، راح يكون في فرص، وراح يكون في فرص كبيرة، وخصوصا إذا الحكومة قررت أنها ترفع التعرف أو ترفع أسعار الكهرباء، وهو أمر يعني أنا بتأمل أنه ما يصير، بس إذا صار أو بتفتح المجال مرة أخرى لقطاع الطاقة المتجددة حتى أنه يستمر. شكرا. شكرا لك طارق. سؤال للأخ جواد، ولو أنه جاوبناه بطريقة ما، بس الأخ فادي مرجي بيسأل ماذا يجب أن تفعل الحكومة الأردنية لتحفيز الاقتصاد، وهل يكفي ما أصدره البنك المركزي والضمان الاجتماعي من تعليمات وإجراءات؟ لا، البنك المركزي عمل سياسة نقدية يشكر عليها وممتاز، لحلح السياسة النقدية وسمح بزيادة القدرة الإقراضية للبنوك. اللي لازم تعمل الحكومة سياسة مالية، لازم تعمل تحفيز مالي. اقترحنا 3 شغلات. أول شيء تستدين 450 مليون دينار من اللي تحرر من البنوك من الاحتياطي الإجباري، وتضخهم للمليون عامل وعاطل على العمل اللي حاليا محتاجين دفعات نقدية بمعدل 100 ل 150 مليون شهريا ل3-4 أشهر للقدام. تضمن انه عندك شريحه كبيره من المجتمع على الاقل عندها مونيتها الشهريه ستصرف ضمن الحلقه الاقتصاديه الاردنيه، وتشتري منتجات اغلبها محليه لانها منتجات غذائيه ومنتجات تمشي في الدوره الاقتصاديه. بعدين لازم تنجح، يعني انها تنجح تحاول تخفف عبء الدين الخارجي. 13 مليار دينار، 20 مليار دولار. كلفه خدمه الدين الخارجي هاي فوق المليار دينار سنويا. اذا حصلنا على فترة سماح لسنة أو لسنة ونص، تحول هذه المبالغ لضخ في الاقتصاد عمليا. مثلا المشاريع اللي بفكر فيها اللي لازم محتاجينها في الاقتصاد، سكة حديد العقبة عمان الزرقاء، لأنه لا يعقل إنه إحنا إلنا سكة الحديد هاي موجودة على المشاريع التنموية الأردنية من السبعينات، ومن السبعينات من 50 سنة لساتنا نستورد الخام على الطريق الصحراوي وكل البضائع الأردنية على الطريق الصحراوي، مع أنه أنت عندك حالة 80% من بضاعتك تيجي عن طريق العقبة، 90% من الاستهلاك في عمان والزرقاء وإربد، والخط مستقيم والسكة حديد موجودة، يعني الحرم تبعها موجود من أيام السكة الحديد الحجازية. هذا الاستثمار مهم لكفاءة الاقتصاد ومهم لدعم الاقتصاد محليا وخلق فرص عمل وطلب على الإسمنت وطلب على الحديد وطلب على هاي الشغلات. فهذا استثمار حيوي يجب أن يتم بأسرع وقت ممكن. منه كذلك سدود ترابية في الجنوب للثروة الحيوانية. كذلك أيضا عمان الزرقاء. عمان الزرقاء تحتاج نقل عام مهم، لأنك أنت عندك ما بين عمان والزرقاء في تنقل تقريبا 300 ل 400 ألف شخص يوميا. ما بيصير يضلوا على باصات الكوستر ويخربوا لك الأوتوستراد. كذلك نقل عام، وممكن بعض المشاريع السياحيه، يعني مثلا تلفريك جبل نيبو للبحر الميت. الامور هاي اللي اذا تستثمرها انت في الاقتصاد بتخلق نمو حالي في الاقتصاد، وبنفس الوقت بتخلي اقتصادك فعال اكثر. فلازم اللي عمله البنك المركزي سياسه نقديه، اللي عمله الضمان الاجتماعي اصلا بقانونه، وباي ذا واي اللي عمله الضمان اقل مما يطلب منه قانونه، يعني شوي هاي بتاثر على مصداقيه الضمان في المستقبل وانا نبهت لها. المشترك للضمان اللي عماله بدفع 1.5% شهريا من راتبه طوال السنوات الماضيه كتامين بدل تعطل العمل، انك انت التفيت على التعطل العمل اللي موجود في قانونك، هاي بتضر مصداقيتك في الضمان. الموظف صاحب العمل يقول لك الضمان وقت ما تحتاجه ما بتشوفه. هاي مش سياسه حصيفه. على كل الضمان عمل والبنك المركزي عمل، تبقى السياسه الماليه للدوله كتحفيز اقتصادي لسه ما شفناها. اعتقد بانتظار نجاح الدبلوماسيه الاردنيه في الحصول على جريس بيريود للدين الخارجي، لانه من غيرها ما عندنا مجال المناوره اللي موجود لدول صناعيه للاسف. فمن غيرها، من غير الجريس بيريود للدين الخارجي، مش راح يكون في مجال مناوره كبير لاستثمارات ماليه وتحفيز مالي
حكومي اردني. متى ما حصل ان شاء الله التحفيز المالي، اعتقد اذا بنعمل صح بيأسس الاقتصاد لمرحله ما بعد الكورونا، وكفلت مع ادمجها مع كسر الاحتكارات، ممكن نطلع منها كثير احسن ما كنا. تنساش احنا الاقتصاد الاردني 2018 و2019 ما كان كويس. يعني اذا بتطلع على خلق فرص العمل الجديده، اذا بتطلع على الضمان الاجتماعي، المشتركين الصافي زياده عدد المشتركين في الضمان الاجتماعي من 2000 ايام العز، ايام النمو الاقتصادي الكبير، كان هذا الصافي يزيد اكثر من 70,000 سنويا، يعني اكثر من 70,000 فرصه عمل سنويا جديده موجوده في الاقتصاد. 2012 ل 2017 انخفض ل 50,000. 2012 2017 ل 50,000 المعدل كان. 2018 زاد بس 20,000. 2019 زاد بس 10,000. فانا اصلا وضع الاقتصاد كان عندي بحاله صعبه جدا، ما فيش خلق فرص عمل، ودخلنا بال 2020. اذا املنا نرجع زي ما كنا، هذا مش امل، مش طموح. استغل الفرصه هلا لنطلع منها مؤسسين لنمو اقتصاد فاعل تنافسي حقيقي منتج. وانا متفائل، لانه شوف دائما التغييرات القويه بدها هزه كبيره، اكثر من هيك هزه انك انت تسكر البلد شهرين وثلاث اشهر لقدام الله يستر، ما راح يجيك اكثر من هيك هزه. اكيد دائما بيقولوا تشينجز بالستاتس كو بتعمل شوك ويف افكت بالاقتصاد، وبتفق معك بخصوص الاحتكار تماما. يعني احنا اكبر قصه نجاح عندنا هي كان كسر الاحتكار في قطاع الاتصالات، وشوفوا ايش صار عندنا بالبلد بعديها، وكميه الفورين دايركت انفستمنت اللي دخلت على البلد، وكيف استفاد المواطن واستفادت الحكومه بدخل وبخدمات مميزه. دكتور محمود، لك سؤال من الأخ عماد طريش. متى نتوقع عودة السياحة العلاجية في الأردن؟ الساحة العلاجية بتعتمد بشكل كبير جدا صراحة على الحدود، يعني على الحدود البرية والحدود الجوية. إلى علاقة مباشرة بمتى تفتح المطارات، إما في بلدنا أو بالبلاد الأخرى. يعني البلاد اللي نتعامل معها سلحة علاجية هي العراق، هي السعودية، هي ليبيا، هي السودان، يمن، وهذه طبعا شوي سوريا. هذه لحد الآن كلها مغلقة أو المطار مغلق. بعتقد أنه هذا يعني يعتمد بشكل كبير جدا على فتح المطارات، أهم شيء صراحة. داخليا بعتقد انه الامور جاهزه، يعني بس ابتدى عجله الاقتصاد تتحرك، المستشفيات والاطباء والتمريض والصيدليات يعني فتحت من اسبوعين تقريبا، الامور سالكه كما يجب. بعتقد الامور على الشيء الخارجي اللي هو الطيران والحدود. شكرا دكتور. أخ وجدي، حكينا عن الاكتفاء الذاتي. الزراعة كيف ممكن ننهض فيها داخليا لخلق اكتفاء ذاتي؟ هذا السؤال من ميس الداود. صديقي، تعرف أنا قبل فترة اشتغلت مع جماعة إيفاد عندهم مشروع لتطوير القطاع الزراعي وخاصة صغار المزارعين. بدنا دعم. الحكومه كمان المفروض تخصص يعني تعطي للزراعه اولويه خاصه بالبادجت. يعني للاسف قطاع الزراعه ما باخذ الاولويه في موضوع الصرف عليه من خلال الموازنه الحكوميه. طبعا اكيد صار في تعديل كبير على الموازنه الحكوميه ب 2020 يعني اللي اعتمدها، وحصير في اكيد تغييرات كبيره على البنود. فبالتالي موضوع اول شيء يكون في اولويه حكوميه استقطاب الدعم سواء من ايفاد، من الدونرز طبعا لدعم القطاع الزراعي، والتركيز على يعني نتوجه ل بسموها التكنولوجيا الزراعيه، يعني اللي بتنافس اللي لحد الان احنا ما وصلنا فيها بالطريقه المثلى يعني. فبالتالي موضوع الزراعه يعني له اولويه كبيره، لانه موضوع الاكتفاء الذاتي واستغلال القطاع الزراعي مهم جدا خلال الفتره القادمه، من خلال دعم الموازنه، من خلال استقطاب الصناديق طبعا الاستثماريه، الصناديق الاستثماريه الزراعيه، او استقطاب كمان ايفاد الحصول منها على دعم او قروض لدعم القطاع الزراعي بشكل افضل وكثير. وكمان التركيز على بعض الزراعات اللي ما بتستهلك مي كثير، يعني حتى الهيدروبونيك، يعني
استخدام الهيدروبونيك الآلية الزراعية الجديدة. بتوقع انها ممكن كمان يعني تساعد القطاع الزراعي بالتطور بشكل افضل. طيب اخ وجدي، اخر سؤال بالنسبه للمايكرو بزنسز، الشركات متناهيه الصغر، هل سياسات تحفيزها مماثله لتحفيز السمول تو ميديوم انتربرايزز؟ صديقي بتعرف يعني الحكومه بدات يعني انشات بعض الصناديق لدعم المايكرو بزنسز والسمول اند ميديوم بزنسز. بتوقع لسه يعني للاسف يعني في فلوس موجوده، في سبلاي، يعني في فلوس موجوده، بس ما في مشاريع سوفيستيكيتد تستفيد من هذا التمويل. فالتمويل موجود ولكن للاسف ما في مشاريع انيشيتيف سواء بعده قطاعات لاستغلال هذا الموجود. بالعكس الحكومه والقطاع الخاص وبعض الصناديق اسست صناديق لدعم المايكرو بزنسز، بس للاسف ما فيها المشاريع اللي تستفيد من هذا التمويل. فبالتالي اذا في افكار جديده بتوقع الفلوس موجوده، بس بدك افكار جديده اللي تستفيد من هذا التمويل. أكيد. حضورنا الكريم ومتحدثينا بشكركم جدا على حضوركم هاي الجلسة اللي هي جزء من Rebooting the Economy 2020 ملتقانا. بكرة إن شاء الله زي ما حكينا في عنا جلسة بتحكي Moving from Crisis Management to Recovery، وبآخر يوم الخميس إن شاء الله عنا جلسة بتحكي عن الايفكت على الاس ام ايز والستارت ابس والانفستمنت. بتمنى من اللي حضروا معنا اليوم يسجلوا لبكره وبعده ويحضروا معنا. نترك هاي الجلسه بايجابيه اكبر، ونشكر الاخ جواد معنا، الاخ وجدي، الاخ طارق والدكتور محمود سرحان. نشكركم وان شاء الله بنشوف الجميع غدا بنفس الوقت الساعه 11. وشكرا لكم جميعا.